كم مقبار بزح واقع سلالسنا بدبلوماسي عين تاريخي سز أوزي خلت نجارين اللي في الترى ما بلاي عين مالته مالت ثلاثة نقورن حد ثلاثة سيناريو اللي رأينا حدا تجراي هاي زي وراريو نحنا جزءات نأبي سراويت كأتو يجبون سلازي كفتنا بوردرنا تجراي على خواجة خو جزع خو على حليف كختمت خلها كم ورار إنا نقطره سلازي عرسرخ نكلا خلينا إلى وقفت كفت خليه في بورد سزتهم ندحوحات ما تناي تجراي بحال سراويتون سز تجراي نمكل خال ورار مصينا أيو خمتنا قد محزن ورا عينت تجراي نمدفع حوحات ويقع هزب تجراي نموقع انت سحوحات نمدفع لا كاشو مهبو سز عرسنا خنكلا خلينا لبل ناي سيلف ديفينس المسل وق افت بوردر ناي تجراي كجمر يخلي زي مالت مست فيدرال منغستي بقى فول سكيل وق دمر كمالتي تنقد محزنه ورا تخات تنقد محزين حرق زي بصلمت حرق زي بوزيد وتم كلكل بلا نبرا نغرات بقى اوفيشالي نا مول وق نا مول كينات تاثل لها مالتي زي مالت ابي احمد مسخا ناي موغا لايسنس فقاد هيو كاي لها بحالها مالتي خو مغنياتكم دعان تقول لك بحق عيني السو كله كمال اللي قبوا نغرات تن ما طرا حاتات بمول انا مالي المسكال لذا عالم نمنتاخم وقال لكم الى حتى خلا صباح نغو وانا عد ايو منغست ايه بوردري بخالينا يغوريت عدي يدفر الليل الحاسب سلازي نسو تشك قبر نسو كلاخل سراويتي يلا سلازي يوم كعا تحتي للو او وشت ايثيوبيا للحن تخلل يا سيز خدكلكلنا يتخلل كحلف يتحلفن يو تغونص تلاعيلو ان تلفرمنا يوعل بروتيراون انا خاطي فقد لا سلازي ناي طفات يخونه يخبل مال كاود حر حيل خايو الفردكا ግን መጨረሻ ኸይዱ ናይ ዓለም አጠማምታ ነቱ ጉዳይ ለህው ለሪሉ መነጽር ተፈለየ ክኸውን ንዓና አቀድሞም በቃ ገበነኛ ጥፋተኛ ገይሮም እዮም ክላዓል ምክንያቱም ኩለንተን ሕጋው መስራሓት ተንውዕላት ምናምን ንዑ ለሕግዛ ስለለኾነ ስለዚ አቀድምካ ዳርጋ 50% ተሳዒርካ አኸትጅምሮ ነቱ ውግእ ይኽብለካ ደሊ ድሓርክ መፀካ بدم إذا أقدم كان السخاء جماري صحتاري جبنني خون كأخذ جمرة توج كون دحر كافتني أوية أكيون فلحوس راويتن كافت عقلت من السو لحاش عقم هاللي كان أوي تخلخيل كها بوردر كان دحر مليس كايوم مو يندحر دفي خايو كأو بدحريو بقى عرقنا قليلو أفتبوتها السخان كذا طويل كتوقع له سينا ندحر عدل في التار خوينو خالي تارك ما تخليو غيري خليو تناي ورد تناي علم التمام تاو أوين دحر تحسوا كلمة خوينو مستلاكي كم يكون مخنياتهم تنهنان ناتن عاقمي بفتم لما تعطني خوينو والساعة تزيد حرك رئين خلنا بدنبي بكل ما مزني ولا كله تستمح ورسبنا أما تحقق نقر له حزوزي ناي تقراوي جاقلنت دو تبعات دو قزع دو دفرات دو تاريخ دو ايادو قزع اوزي مالت بوتا يولي وق عقمي كابابيليتي سز ناي سراويت كعقمي ناي سراويت كبزحي ناي قعقلت ام كبزحن تخقلون اند ناي تكنولوجي بلچاخا زيوم نغرات يوم تدماميرم لوجيستكس تدماميرم يوم نوق لغورو كينات لغورو ناي كينات وصيت لوسب بقى فتخا صلاخا نمنتاي تامرنيا تواغاي ليتخون تديف لبال حيلس لا تقراي سراويت حيلسي حنت لي تربح خلاص اشكيم كاس بقى دفراتن ونن سلالو طرح مس انقع تانكن درونن تغافيتوس بوردر كحلو الكات خما يغير سوكو ما تلخلو ويم لخلوهم بي تلاي تخلو يتخلو سلازي مدففا اخمصيو اند موست لايكلي تناي فيدرال حيل دحر خمتنا قد محز تفطره مقلم ساعته بدحري عندنا ناو انسرجنسي تمليس كاس هزب العائل كاس سراويت وديب كاس مليس كاس صعرت خل ديها اوزي عارفو قمت يخل يخليك هالي قداي دحرك نوقع نخلنا قنفتنا مجمريا معبل افتنا مجمريا ويف تطو كتب للو تخيل كابابيليتي تقراي كوم عينت عقم حزل اللواي يمثلني يعني السوق تحدث سيناريو السوق سزوق كافتا بوردر كحلفكم كريو نوخت لي خاصها اخوينا بوردرك حلي اخ كلا خليه ازي وراريو الك ديكلير تكبرها اند نعول حجز لخون عيت حقه ومسرتنا دبلوماسي مسرت قال يبلك
ምክንያቱም ኣብይ ሰራዊት ናብ ትግራይ ንምእታው ኣብይና ሰራዊት ናብ ቦርደር ንምሕላፍ ልኽልክሎ ሕግ የለ ልኽልክሎ ውዕል የለ ዋላት ልፈርምካዮ ስለዚ ንስኻ ቀዲምካ ጥፋኣተኛ ጻሕታሪ ገበነኛ ኾንካ ክትውግእ ክትጅምር ኣብ ልዕሊ ከዓ ናይ ሓይሊ ሚዛን እውን ኣንጻርና ይክሰርሕ ስለዚ ብሓይሊ ናብ ትግራይ ከኣቱ እዩ ብሓይሊ ክቆጻጸር እዩ ዘእንዳ ኣብቲ ውግእ እሱ ኣብቲ ተኽስሶ ኣብቲ ጎንፂ እሱ ማእኸል ኣውሽጡ ልሓዞ ቅርሕንቲ ቂም ካልእ ፕላን ተሃልይዎ ብምሉእ ክወጻጽኦ እዩ ማለት እዩ ኣመን ኣብ ዝባን ኣብ በዓልና ሲቪልያን እዚ ምኽንያት በቀዲምካ መውቅዕ በትር በዓልካ ቀቢልካዮ ሰኦ ድሓር ንድመፁ ሕቶ ብምሉእ ወይ ላይ በዓሎም እንዲዮም ኣብምኒ በዓሎም እንዲዮም ከም መንግስቲ ክሰርሕ ክንቀሳቀስ ቦርደር ክሕሉ ተወልኩ ተከልኪሎም ዓሚፆም ጻሕቲሮም ንገለይሉ justify ክገብር ይኽእል እዩ ማለት ስለዚ ትናይ ባዕልኻ ድቀት ትናይ ባዕልኻ ጨፍጫፍ ህዝቢ መሊሱ ናብ ችግር ለኣትወሉ ኩነታት ሲ ብዲፕሎማሲ ዓይኒ ብፖለቲካ ዓይኒ በቃ ምኽንያታዊ ይኸውን ማለት ኢና ኣብይ ድላዩ ተገበረ ድሓር በቃ እንትኒ ኻትምዝን ክንደይ ሰብ ቀቲሉ ክንደይ ሰብ ተጨፍጭፉ ክንደይ ደቂ ኣንስትዮ ተደፊረን ግዛዕምዛዕ እዚ ግቡእ ነይሩ እዚ ግቡእ ይነበረ ልብል ናብ ቀለልቲ ናይ ዲሲፕሊን ጉዳያት ክትመጽእ ምክንያቱም ብዓውዩ ብኣውሩ ናብ ትግራይ ከኣቱ ደንበረይ ክሕሉ እየ ኣይትሕሉ ብልብል ጉዳይ እንድሕር ጎንፀል ዒልካ በቃ ኣቀዲሙ ናሬቲቭ ተተረኽ አንጻርካ ይሰርሕ ስለዚ ተሓንቲ ኣነ ትረአኒ ሴናሪዮስ ስለዚ ክሓልፊ ኣይትሓልፊ ኣፍታ ቦርደር ፍታላ ማጣፍ ተዋጃ ፍታ ግዛዕ ውግእ ክጅመር ይኽእል እዩ ሰው ዓርሳ ክትከላኸል ክትሞክር ክንድልኻልካዮ ሶ ደፊኡ ከኣቱ most probably ሶ ዘሆል ትግራይ ክተርክባ ኢኻ ንብልጽግና ንኣብይ ማለት እዩ ስለዚ ትሕዚ 30% 40% መሬትና ኣይተመለሰ ይግዛዕ ምዛዕ ኢልና ንከራኸር ኣለና እንድሕር ሙሉእ ውግእ ኣብዚ ሰዓት እዚ ትግራይ ኣብ ለይ ተዳለወትሉ ውግእ ንምክያድ ለኽእል ዝኾነ ዓይነት ዓቕሚ ዝኾነ ዓይነት ጠብ ትብል እንተስ ሓድነት እንተስ ናይ ሰራዊት ዓቕሚ እንተስ ቴክኖሎጂ እንተስ ግዛዕ ኣብ ለይ ወነነትሉ ሰዓት ኣብ ልደኸመትሉ ቡል ብጣዕሚ ተቃላዓይ ተብል ኮነትሉ ሰዓት ውግእ እንድሕር ትኸፍት ኮንካ ስለዚ ናይ ምስዓር ዕድልካ ብጣዕሚ ጸቢብ እዩ ንስኻ ክትስዕረሉ ትኽእል ዕድል ብጣዕሚ ጸቢብ ይኸውን ኤንድ ኣብዚ ሓዋጋ ንሕና ኢና ክንከፍሎ ኢለ ሓስብ ስለዚ ንኣብይ ኣሕመድ ቦት ሕዚ ሒዝወኒ ቁፅር ሰራዊት ቦት ሕዚ ሒዝወኒ ጋዓገል ጠምን ቴክኖሎጂን ከምቲ ናይ መጀመርያ ዝረኣናዮ ፍቲ 5-6 ቅድሚ 5-6 ዓመት ኣፍታ ናይ መጀመርያ ሰሙን ኩሉ ነገር ኣብ ቅድሚ ኢለ ነገር ብምሉእ ፀራሪጉ ከምኡ ሕጅ መቐለ ነግነየሉ ዕድል ብጣዕሚ ጸቢብ ኢሉ ብጣዕሚ ሰፊሕ ይመስለኒ ኣብ ሓፂር ግዜ ውሽጢ ሓሰስ ሓደ ሴናሪዮ እዩ ስለዚ ሙሉእ ውግእ ክኽፈት ይኽእል እዩ ስለዚ እቲ ናይ ሓይሊ ሚዛን ይውስኖ ማለት እዩ ኣብይ ዲናው ዝኽደፍእ ንሕና ደና ክንደፍእ ብናይ ግምት ብናይ ኣሰስመንት ከምኡ ንገብረሉ ዕድል ሕዚ ለለና ኣይመስልን ሶ ተሓንቲ ነገር ተኻለይቲ ዕድል ተኻለይቲ ሴናሪዮ ኦኬ ኣብይ ሕቶኒዎ ኣብ ውሽጢ ዘለዎ ተንኮል ኣብ ውሽጢ ዘለዎ ቅርገለ ብለየ ግድስ የብለካ ኣለኹ ሕዝቡን ሰብ ብጌጋ ኸይርድን ኣብይስ ድንበር ክሕሉ ጥራሕ ኢሉ መፀሎ ናብ ትግራይ ልብል ደምዳም ኣነ የብለይ ክሊር ናይ የገምጋም ካልእ እዩ ምክንያቱም ናይ ኣብይ ባህሪ ናይ ኣብይ ድሌት ግዛዕ ምዛዕ ስለ ንፈልጥ ቅድሚ ሕዚ እውን ስለ ንምርድኡ ከቢድ ስለ ዘይኮነ ግን ታዕላዊ ሕቶ ናይ ኣብይ ታ ኦፊሻሊ ሒዙልካ ልመፅእ ደብዳቤ ታ ለተር ታን ዓለም ለሪኣ ሕቶ ድንበረይ ክሕሉ እየ ምክንያቱም በቀዳማይ ቀዲሙ ኣመቻችዋ እዩ ሰዲድ እዩ ኦረዲ ደብዳቤ ድንበረይ ተሓሰለ እዩ ብሻዕብያ ኢሉ ስለዚ ሕዚ ከዓ ሰራዊተይ እተ ድንበረይ ክሕሉ እየ ከም ሓደ ናይ ዝዓዲ መንግስቲ ክብል እዩ እዚ ከዓ ሕገ መንግስቲ እውን ይፈቅደለይ ስልጣነ እዩ ፕሪቶሪያ እውን ይፈቅደለ እዩ ስለዚ ከም ሓንቲ ኣብ ኢትዮጵያ ውሽጢ ለላ ክልል ንስኹም ናይ ተዓዲ ድንበር ንኸይሕሎ መከላከያ ሰራዊት ናኡ ንኸይኣቱ ክትክልክሉ ኣይትኽእሉ ኢሉ ክከራኸረካ እዩ ክከራኸረካ ጥራሕ ኣይኮነ ሰራዊት ኣምሪሑ እዩ ትሕቶስ ሒዙ ክመፅእ ሶ ተኻለይቲ ሴናሪዮ ታ ክትከውን ብትግራይ ወገን ልህሉ ሪስፖንስ ኦኬ ቶም ነገራት ኩሎም ኣብ ግምት እቲኻ ኣብይ ሒዝዎ ልመፅእ ሕቶ ትዕላዊ ሕቶን ኣብ ውሽጢ ዘለዎ ድሌትን ነንወይኑ ይኹን ኣይኹን ብለየ ግድስ ዋላ ኩሉ እሱ ምስ ጥርጣሬኻ ምስ ግዛዕኻ ኦኬ ስለዚ ሕዚ ካብ ቦርደር ካብቲ ናይ ትግራይ ጫፍ ተኽሲ ምጅማር ምስተኡኒ ማዕበለ ምስተኣኪብዎ እኒአ ፍልሖ ሰራዊትን ጋዕገል ጠምን ሕዚ ምልታ መየድሊ ሕዚ ትግራይ ውግእ ትኸፍተሉ ግዜ ኣይኮነን ስለዚ ደኒና ክንሕልፎ እኒአና እዚ ንፋስ እዚ ሶ ኣብይ ታልሓተታ ነገር ታብዕል ልሓተታ ነገር ምስ ሁነና ዓይንና ከፊትና እንዳረአና ምንቅስቃሱ
نقتو نحلفهم إلكا نفتن لدلين نفتن لنا إثيوبيا بوردرات دنبرات نحلف أوش تقراي نحن أنا منقست كله ومنقستي تا بوردر كاغن كتحلو تخلي خاز خلك لك سبيلن وعلوني فقد الكاي حق منقستوني فقد الكاي سلازي تطنقيكا مس حزب خيتن خا خالي بدل كيف صحخا نحلف دنبرك حل إلكا تحلفو تخلي ستاي يقور الحرك الموت خالي قداي كنت حدا possibility نغرك الله سيز كتحلفو تخلي خا زي تاي مالتيو مستغراي بيانس بقطتها لهلو كونفرونتيشن لهلو وق يترفلف مجمريا فيز مالتي سلازي ابيون مساخال التخوسل المخنيات يسئنلو مالتي سلازي نسو حاليفو كوم غيركا اندهالخا سو الى اتي نحر حزب خال تفطف كوينو سو الى اتي نحر تخوسل يجمر خوينو سلازي توقع خالي خون بدحرم عند عالم كعا تلعزبنا يدغح يلون نعخا نعون لطمثلو عيني كالي يخون مالتي سلازي خمت عنتو تا مجمريا نحنا فرق منقدي تسعيرنا انا خنجمرو لك خندحر جميرنا عند زي فايد قالو اندهالخا نسو غنا بوردر خيوص عندحر متنو خاي جميرو يزا قدمو يسعر له مالتي تسايس نسخختو واقع عرسخت كلاخل انصار تلمصكا متقعتي اكت خدغبر مسلي له كاشو مخنيات له كاشو كوزي له علمون سمعك فقيدلو اتيليو منغستي لا يعدي الشيء سو تقبله سلازي بوردر كان حلي لخندل تخون ابوتايسي ازي مغوار جميرو سلازي ازي خعا عرسك كلاخل قديتا سلالخونه حزبي كدحن قديتا سلالخونه الكا تجمر مالت اندحر سقيلو بصباي تا علاوي غيرو لمصا حتى طرح سا مسرت كيرو نافتن بوردر اندحر خيدو يخيد بك افتن بوردر بمولد كمتا قدم حزن لرا يسفر بك سزي بوردر يحلو مس حزب لنا خا غداي يولي مس غزعلنا خا غداي يولي سو شعبيه خافتن دحرت خوينات لحزن بوتاتات بمولد لقيوت سو او كندو تناي إثيوبيا مكلاكيا سراويت دنبر يحل شعبيه يوصيت هيلو ግጭቱ مسانا يخون مس إثيوبيا يغطمله مالتي ترديخان انا شعبيه خم الغبر يمسلني بتعم كالكوليتر إساياس سو تግራይ نعحلف بقى مالت ولا يطعماس يمرراس بلا يقدس نعا ابي احمد بقى حلف تام هنغبر حزخن واقا مسخا ينخلي غزيونا عنا لمچه خونه سلازي نعحلف ግን منقسقاسካ خدكتاتلينا ግን كريكاينا ግን ህዝብنا خيتنكيلكا نحر نافتا بوردر سيدكايو امنا نبري شعبيه حنت ليتي يحضر نفتن كبابس نافتا قدم وقل نبرت قمنا يكملس نافتن بوتا بمول انكملسيو اند مستنا ኢትዮጵያ ሰራዊት ፊት لقاچو مخنيات بمولو افويد كغبر يخمك حز شعبيه حاف لولو شعبيه حزي بزح ነገር لوقعلو نري لنا معت فكراتات نسمع نري لنا اقدمو مساي لاتمي اقدمو لططقو اقدمو نبدفع لتو تغراواي سلله يقدمي اجخم للكالو انسخم مجمريا موتو سخم مجمريا تتخوسم ودحن الله بدحريت يلكال دحريت الذي يلا يتفلط 500 كا لنغرك سوون يلا بيزك تستخاليت سيناريو اوي خم اغير كان افتا بوردر تصدو افتا بوردر خوفيبل سلو دنبر يحلو دنبر يحلو خجمر خلو شعبيه ايوصي لولو بوتاتا تحليو سلازم مساوي يودو مساوي تتغاچو ميغاچو مستناي اوي سراويت اندحرتو تخص خفيتم يمكروا لاتوكا غداي يلنس حزب خاص خاتحلو كالي اوش تتغراي للو نغراتكا سكر تغبر عندنا اوي سراويت كالي توسخ بدل كيوصح باينه قرانيا تكتاتل حلف الخونه نغر تحليو نفتو معالم لكتاتلخا لعزوخا اكلاتون تفلت اغرنا تخطاتلك ازي اتغبر لازي اخوينات اندحرخا او حالف وماصي اندحر لك خوينو سلازي اوش تخايني اتنا اوي سراويت سلازي مستنا اوي سراويت كتغطم تحليكا تغطم بك تودي او خيوصح خان نحر نغرات هاديوم نعخا هاديغو غصن ايرترا غص دحر غيرو بقى بعلي يفلت سلازي شعبيه غوريو صايو الكاسقت في مالتي سلازي مساوي للوم چغرو يودو سكاليت سيناريو جاي يغورو اي مسلني دحركم لسكا غير كغبر لخل نغري سالساي خمت حز عنت ولا لكها خمت مجمره خباب النطرطار حزكا دارغا اندورده مصيت تغمتيسو
سو أبيتن وسن تجراي وسن إرترا دنبرات كعفر جميرو كسع معراب تجراي حاصيرو بسراوي تحيزو ناف تجرايون كأتوا أفتن بردر طرح تطويلو جنت سقط خفتر خلي كلز كمتأكمية كوركمية خوعكمية سلازي نعونا بتربيزا نعونا وقع نعو روحي أخورو لاي زين ملسو لايلو حانيقو حزي خيل سلازي سراويت حدا زي ناي سراويت منقساس ناي سراويت حيلي ناي سراويت بريزنس نمتاي تقمو سليكا عدتات نمتاي تقمولو بريشر نفتقدن مفتاري تقمو زي هو نحرم بيلكا حيلن اني او دقافيتكا افتبرخا سراويت تقميطه سلازي تسمع معته هون كان عاد تسمع مع مسحوحاتون تللو مفلاي كما حوحات معنا نا وقعت مزت هون كان عانع نوقع تليخويلو يهو سراويت تقميطه يخو عكا شعبيه أبزن قداي زين أنا مسخله وقعنا قرنيني نعنا وقع تالي خوينو سراويتك الأخيلو خمتا بايزو يا بارلما وسمي حياتنا الكاوي 4 أوفر سقري ويو سلازين نودبيلنا نعسبيلنا مو قاير لنا نحنا زي نقرأ لكم نخلينا سخم كعات ودب هاونا سلال لنا 5 كيلومتر قال سزبو ما سرت كنسمع معنا خلينا نمثال احنا افداسي قدب شركه نتوكم نخلينا نسخم كع ان ريترن كاف ودب زخونه كيلومتر معنا تفقدلنا قال لولو اوفر سقريو نيري ابي تستاوست خونك سلازي توم حتوتات الصوم سقط فتيركا توسنه شعبياون حوحاتون ساقيوم نفتر نفني ابي لدالي عينت طرابيزا نخمطو نمقدادون كخون يخلي سلازي سلستيوم possibility كفت يوم نعيه سلستيوم كم سيناريوس كنوسدهم نخلينا حوحات ينو يمرص ينو يمرص ابي خنا ينو يقدم كلو قالو نخلينا صبو منالبات بقدم صعب سلازي قمطكايو كم تنسخا زتمنخايو انت زخون نيرو I think انا ون شيرز غور حساب سلازي خونا تناسى حبرتسب نبعلمون نتوم مرحتي كنا حبرتسب سيف زغبر منجدي افتي رياليتي افتي ابايتا زلو مدلوات بقمت اتيخا تزخون نيرو صبو نيرو جن انا بزلنا حبريتا بعلمون كم تعانتو يمتوينا زغلصنايو ناي حوحات ناي ماخلاي كادرتات كيترف اميدياتات وصيوم يزاربو زلون كم ليلاي تي في ون ناب ختماتات تግራይ دويلنا زرخبنا حبريتا قጫጭ ቅጩ خرشو ቋቁ ሓአክቡ መናእሰይ ክጋደል አዳልዎ ሊትራሊ ቅድመ 50 ዓመት ሕወሓት ተጥቀመሉ ዝነበረት ኣብ ዘመነ እንኒ ሰብና ምግዳል ክኸይድ ከሎ ብዝነበረ ቴክኖሎጂ ናይ ፍርቅ ናይ ቅድሚ ፍርቅ ክፍለ ዘመን ዝነበረ ናይ ኩናት ክተት ምድላዋት ሕጅውን ኣብ ትግራይ ከም ዘሎ ኣብ መቐለ ስለ ዘለኻ ናይ ባዕልኻ ትዕዝብቲ ክትነግረኒ ትኽእል ኢኻ او ከለኻ ግን ኣነ ዝረኸብኩ ሓበሬታ አደታት እንጀራ አድርጋ ኮረንሾ خرሹ ቋቁ ሒተአከብ ገንዘብ ክዋጻዩ መንእሰይ ንመነለውና ሓንድ ጣብያ ክንደ መንእሰይ ተኽትት ምናልባት አብይ አህመድ ሰራዊት እንድሕርና በትግራይ ደፊ አትሞ እንድሕርን ግዚኡ ቦታ ወሲዱልና ኮይኑውን ናብ ኤርትራ መሰልጠን ማእኸላት ሂቡና ለው መንግስት ኤርትራ ስለዚህ ናኡ መንእሰይ ክንኽትቲና ዝብል ምድላዋት ከም ዘሎ ኦሪንቴሽን ከም ዘሎ ፀሓይ ዝወቆ ሓቂ ኮይነሎ ስለዚህ تي عنتوي زبلكايو انت زخون نيرو مرحت حوحت تزغورو نيروم زبلكايو very less probability حديقنا افتي كم ساعبين غغاطم زخيل مالت ناي بعلها قمتون تعزبتون كتنغران سلازلخو دق انستيو خورنشو خرشانا بالكاز غبر مدناوات مس حدا مولو لوجيستكس ابز حجتي تملكاتي تعنتوي زبلكايا مرر حقلا انت زخون نيرو صبو نيرو نبا علمون متقامو متعاملنا نيرو جن تبايتا زل حق نص يكون أنا نسخان شويت أبز درجة زخنا واقع خلنا تقلقل إيوه مستناي كرم حجنا حوحاتنا بوليتيكا بحالة أساسيرو تبتقراي زلو مدلوات تبتقراي زلو عقمي زرخة مسلا زخونة زقادة سب كان مدفع حليفو زوم سألوت إيرلان كتبل كلها ناو زخونة بوكس أتيو زخونة شماشم كبكا زخيل سب حجوون كوتر قليل سلا زي كون إيزو وقع زلهمو أما قال سلا زلخا نتملكتنا ونقلتنا مقبار بفلاي كابتقراي واتس أخوين زكاتات للناسب بنخكلا خلو خنكلا خلينا له وسينوم اب اخيواتاتون كيترفه مالتي انت زي جميرون كنواقعينا بعلنا خنجمرينا تخينات زولنا تمال بقدم تمالي نحو واحد اوفيشالي زفلطو ناي ماخلاي
كوميتي زي كونس ما خلوت كادرتات لعلوت كادرتات زبالو له عميدياتات قريبهم نايت ودب حساباتن مرجعاتاتن اوفيشالي نتحبرت سبز نغر وسات اللي وين انفورمالي سلازي كاتم سمعنا يو زربان تايو نحنا ابي احمد تقوينات يجمرو اي جمرو بزي يقدس بعلنا ون كنجمرو اينا ازي حدا كابيز نقلتي عنتو مس شعبيات اساسير كازبل كاي نغر الله بقداماي ون اب تحستوتاتنا خنريخم زفتنايو كم أخذ هجر كابدي سابا بوجن عصب بيلا نابس مرا سوقعت كعصو كابس مرا بزلم بس بيلهم ناب مقالة دربي واخو عصو نتابو حزامات يعلم مقالة تنشن تفتير له سلازي أما مقالة بزعبا زلو تنسهم نحو واحد كادرتات وي مرحت مالته ايه ولا اي جمرو نحنا قن كنجمرو اينا قنا قات امخوين خمزو الكايو نحنا ونزلنا انفورميشن ابي احمد كساع نسوم زجمرون صبي اي مثلا بتزلنا حبايتها اوريدي بوردراتي كحلو ايه قدم حج بعلو خمت عنتو يزغلص كايو بمنستر غدايات وصا ايثيوبيا غديون تيموثيوس تصحف دبدابلو ني انترناشنال كوميونيتي عثمان صالح يكون تصحف دبدابي فلطولنا اي سلازي ابي احمد ناي افريكا مرحتي اغايشو ابدي سابا سنيو دحر صباح يكون صباح انتس دحر 3 معلتي كننقساقسينا انتيلومو كنكلا خلينا زي كونس كنتقعينا انتيلوم تبتغراي زلو مدلوات كمطن ناي مقله نبارون تزلو مدلوات انتا يزمسل بخورن شخورشون مناسيات الدالون إلكا زغبر ديتر زغبر حيل نيرو يزول ነገር ናትካ ገምጋም ተትነግረን ጽቦ ኦኬ ሶ በሪዋ ታይም ሲልካ ሕዚ ተሰብና ናይ ሕዚ እምነት ከይዱ ታዩ መስልካ አን ሕዚ አሚነ ናፍቲ ሚዲያታቱን ክመጽል ወሰን ኩሉ تمحور سبس تحقق فلطاني بيانس بقى حقس كوسد كسمع كنمغون إنا سو حقي تخكلني حبريتا حيزو تخكلني غمغام حيزو كاود الله يتوسنه صقميول تدليو نتوق يدغف تدليو نتوق يقاوم تدليونا دفاع اخيت تدليو ملس نايتو سانته ግን መጀመሪያ كنغرونيو خمتني قدم حزن نبره هو بلجوخات تግራይ መንዳኑ አና ምን ይለፈርና ጀጋኑ ኢና حيلتينا تواغاتينا ኢልካ حزاتيخ شفافين كات حالفو توسنه تግራይ كفيلكا تملط اوغ يخونيس حزي اندحر تلعيلو فول سكيل وغ اندحر موصيو ملء بملء يو خودنا تግራይ 100% ኢና خنسنا انا تعوي سغاتيس حزيز ناي تግራይ 60% ساغزع برسنتنا هام غزع ريري እንዳበልና ቢድና ሒዛኒና بشم غزاو መንግስት بشم غز حزي او يمصاصو صقين لقلد يخونه سبس خردونيو تعلاو حتو علاساتكم غزعتكم بلا يقدس حزي للعلو غيبلك الله لتوسلنا مريت كملس لي خونس تمزابلتنا كملس لي خونس لقرينا سب لمزابلن لقرينا غزات نا حدا قال اتنيو بقى ازي سب كلير كون نمنتا ايتلكاني حز تግራይ يخونه يدوغسي سئلا نورمال ساعات سرفايف كتغبرلو ليتخل وقت ايزي حزن تግራይ زي بطعم خبير وقت بطعم تقالعي لخونه غزي ايو قدم 5 عامات رينايو اينا لحاشه حدنت لحاشه عقمي ن10 7 عامات عرفنا درجه شو تتراقم امينيتي ناي موغا ون غزع ناي تمنسي تنساشنت غزع معت فاكتورس نيروم ولا 1 مليون كفيل كاون تل رانا عينت منقسقاس كنغبر لفقده ولا دحر ريفرس يغبر بسنكي بسروناتهم مرحتي ولا دحر بسنفنانا ندحريت يملس كن دبربر هال بصحه وق اكايدنا اينا ولا كوستوم بتعم بزح يخون يبلك الله حزي افتن لحلف عامتات دحر بريتوريا ناوزي خلتا نغري تفطير حدا ابي كفت قدمي لتخايده وق بزح يتماهير بزح يمحيشو عقمو بتعم بزح في هانيسو شعو حانت درون كل تدرون يا تقوينا توعلني ربايزو حانت درون سي سراويت تبتنيرا حانت درون جنبار تفرسنيرا شعو تندرونات شعو لمني لمصنير كاب يونايتد عرب دو كاب غزعدو سز كلتا 3 4 مصيسي بقى ارغص انس يستاوسي افتمملاس غزي ايوتن لبز حدرات تطعيموله اند شعو حانت جنبار احد معلتوشتي احد مسمر كاب تግራይ بوردر كاولا ما تخصع
ولديا خباب تزرقح مسمر 11 درونات يلتقام نيرو بقى ماكسيمم لبهال يبلك الله شعتنا هنا سراويت ونتنا هنا سراويت بزحي تشعو نورنا ناي موغا كوز تمخنيات ناي حق تتقعينا تشفشفنا مخاننا نتسب اللي هو كوميتمنت جزع تحادنتنا او وشتنا بدقل نبره سرا هزبي بتقالاي دياسبوراون تعدوش تللون حوحات ايامنيه تايصقملوا كل الصوره سعو بقى بحاده لبي نافتم مرارحه نافتم ناي سراويتس نافتم ناي بوليتيكاس افتانسهم لولوا باكيج است اتي يتقاليس بحاله كخم حاده تيم كومو غيرنا تنشعنا رعاقمتات بمولن خيدنا ريزيست خنقبر يخال بقى نعو يعنتو وق مالت لوجيستكس يلو قاو ساينس يوق مالت ون دفرت جغننت تاريخ تجزع يطقمك هذا اخوني لخونه رحقات قالوا وق بطيتي لكايد وق بقى بتتكواسي بسبب حيل بمدفع باير خاتكايدو بونه وق يكايد بدفرت بحبه وق يتكايد كذا قد محزون كل ነገር ተፈጠረ دحارز كله عاوتنا عندنا دحري تملسو እንደገና ብዙሕ ነገር ልሳአና ወነሲና ድፍረት ሲና ቶም ናይት ዲኤፍ መናእሰይቶም ተጋሩ ጀጋኑ ለሆነ ቀሪዮም ገለ ይሆነ ታናይ ሳልሳይ ዝሩግር ይኻያ ኻታናይ በአዲያውል ጀመረ شعل خفلنا يواغا غنا يوغعنال شعل نبروق كلتا ورحي العليون بقات كيول خاو دفع خيوصو نسم برات حيزم نسم طيد قليل كلاش حيزم عند እንዳቆጣው እንዳተኮሱ بزوريا ملس لا اتي عند مدافع انقزع درون خم حمد እንዳፍሰሱ ተخلاخيلم كلتا ورح صني حمام دحر كلتا ورح تفطيرو نمنتاي ريفرس تاغيرو نمنتاي نبلت وصحم عدوا وصحم تتكواس وديخا سب حيلخا تمنامينو سنقخا وديخا ناي مكل خل عقم حتى دخيمو زي مالت عقم يبك حزس ناي حق مريت للو ناي موق عقم ناي متكواس عقم ناي لوجيستكس عقمي ايو لتوق ديترماين غيرو سزي دكاب شرارو لتدفعنا نملت البصحرا المخنيات كالي اخونه جغننت يخونه وني يخونه خالي منم لحطرنا ነገር የለ سز حزي يبلكالو حز زعمي القرما دبرصين قدم سمعت دي غلوتس حزكم عامي يخوني عزفت عمنا ورنا يخونا ينينا قلب لي فكر وا يلنا بفتنا عمسي افتنا عمتن لما خالي تاركينير يحشنير حزم ما بصر يلنا يكو لك الله بقى خافت شعنا ورنا له بوزيشن ونسي نتعمينا وريدنا حزس تودبه مورال زلو خقالس الخيل دفع حيزو خلطه سلسور حكلا خل خيل هم عيد كوز لشكم كايو مورال هانص كايو سراوي دين يخوين كندو لتخص لوجيستكس عتقي تتكواس دين كخوينو بعلو ساخي حتت كايو سينوتراك انت سحبتن داملنا تعليم الورد بوغرو تو عايزنا تعليم لخد خلت مع سمعت تو عايز هم عايز من سيد تقران حز خوينو هم عايز منفس دين يخوين شعوت دموزي قزعي وديس قزو شيطو قرشو واصيو للاخنا دياسبورا نسودي حزني اخوينو هم عينت منفس ديني اخوينو تناي تقرا حدنت ديني اخوين حز حدقوم تناي دقسه سباب تقرا له محبر سبس كل حد عين سمعتني وبزعوا حوحات بزعوا توزني سراويت بزعوا حز وقته تلعيلس كلنا حد سايد دينانينا قاليهم قالينا بحبوتي بوتني ابي سايد خوينا من التخصص تقاري له وديم خوينا سز حزسي بكل ملكعي تنقد مع عامل راخا عقمتات تشرشرن توديني حوحات بقى حنت بقعتهم صايا كل نجر حنششم حزي اما جرشا بركي اموصي حمل ስለዚህ አውዚ ብርክለ ለማህበረሰብ አይ ጥሉል ሰራዊት ላይ ሁሉ ጥሉል ሎጂክስ ሁሉ እኹል ስንቄ ሁሉ እኹል ተተኳሲ ሁሉ እኹል ሞራል ሁሉ እኹል ምክንያት ያው ካዮ ዕላማ አይሸከም ካዮ ንምንታይ ይልቃለስ ንምንታይ ይልትኩስ ንምንታይ ይልመውት ከይረዳ ካዮ وق موصي ابي مو عرسه نكلاخلنا بقى نعو طرحنا نجمر رجلكاس وق تخفتمك تزي سوسايدي مزي عرسه قتلاتيو ناي ግለሰባት ላይ ሆነስ حبراوي ኮሌክቲቭ كم ማህበረሰብ عرسنا نمطفا بقى تدالينا ማለት ይብና የገምጋ ተስተአብለካ ለኹ መስልካ ተወሪርካ ተደፊርካ ግዛዕ ጌርካ ሁሉ ነገር ተጌርካስ
كم باري رئيس خادم دي أدني كان مري خون كل اللي كم وخل جبر لجبوا محاورة سويلي بتلي تجراي كم عين كبر كم عين تاريخ يقولي سيزتهم سألاتنا توم كبرنا لجدفو توم الدفرنا توم الوررنا توم وزبر كبت حمنا للو أفتل خالنا يا ساعات أفتعاق من فطرنا له ساعات انتس بسلام انتس بحيلي كل الروحاتنا خلينا ملسينا جدا زيبك أجدني السوق خون جنا قديمك جزع أيها خسر حنيك وجه مدلاوي بق خلي تاريخ يقول وجه أقدمك بعتك بسنة لبونا بعلامة نحلي تداليخا بسبب حيل نحلي تداليخا تستعرخ ماني خاصها بق سبات يوم لسجاية مش خالص سجاك خلي من متأمر يقول نسوم لحشعتك اللوم لحشة بزح اللوم لحشة indoctrination اللوم for that matter and كوا خايم كسع مجرشة and تراريقهم حلف مهنياتهم بقطر عيني بعاقم عيني بلوجيك كسع عيني من خليت الجال هو حتى حزبونهم تقول لها لمعات جوجل لا أكيوان عنا كورنشون قطعت ولا هو عليه أخالي تاريخني كل النخالات ودفيني اللي بتأكل كل تأكد بحزي نايو تقال عنا فلوس خال نورا قدم حزي دخمته اللي حاسب النجارات مو لين عايش اللي بتأكل سنسو أبي ندحر وقع أنصار تقرأ اللي خفت كوينس وحنقو أقطع مخونيهم الجورال 3-4 عامات تداليلو حاسيولو كله لا يتعد من قصقاس بمول حديقو وقع نمكياد سراويت نمهنات عقم حافن مبالي يخسرح حاجيو زحلف عامات مول سلازي 3-4 عامات مول إثيوبيا تأكل عدي إثيوبيا لأكل ريسورس أو ديبند جيرو السو مسارات جيرو لجوارا مدلاو أنصار أوزي كنت تقرأي تخون فرق أورار بورر تتحيزال لا فرقو محبرة سوا دارجا أو تشجر مكرانة وسدتنا أو مفنق على نزلوا أو وش تحميس للوا حدنتنا هم طلع قدموا لي إخوانا ننو علينا واسم معنا تليبلنا لين الرد خوفنا زين زتي منقست إيو نهنا منقست إلا نحاس وانا أمن له سرعة ما أخلي حزنا كوز يبلنا بهراو علامة يبلنا نواقع له إذا كله ديس أدفانتج استشكيم كاس كاو كواقع يتل أرى بعلنا هنجمرينا أني كار فخرة ليه مثل يري ناس كي جمروا بعلنا نجمرة مالت من سيكل أخينا ديو هي أفتقد ميتر السم خينا مي يجمروا ما أو تيترينا نسعوا من حات أقام يقول نساي دورنا عمي حلفنا لجودله عمي مسكف نجاري ولا كذي نجرم أوزع كتبره الله يزللي شويتا حجتناي تجراي مراحتي وباكاب دكتور دبرتين جميركا نحو حت العلوتن مع خلوتن كادرتات كما عمي مسلكن جلز ولا بحالنا مسلو كل نجار أبوتي يزلوا درون دوت على درون دو 5 غيرنا أنا 5 لنا بزعتنا بزوت أنا زبل قتلنا دكتور دبرتين جبر ميكائيل أنا قدمي حموش تشدش عامت نمجمرا جزء تناي تجراي كوينات كل خبابي أقدم زهاو مدرساتي سمع سلزنوركو immediately تخوينات تجميرو نايتوب أسراويت بشرة في شرة مستقص أسرة زهبا انترفيو نيرا دورة انت ذكرت هونك ملأكم تخدينو تخلو زنور أب معتا عيتن قلن زرا خولو فخران زعن زنور كله توديوه خمشش لماتو بلو قول عسبيتي قول خاختت ناي كتت أواج مخابط عم حدا جنيا زخونة ناي كتت أواج 5 نبرة نذكرينا إذا كله تحاليف إذا كله سب تفيو إذا كله تعدي تمنامينا خمت عنتو يزبل كايو أب تجراي درجات الفرقي أب شجرنا أب تقبل زل الحبرة السبب إنها اللواء حج دكتور دبرتين ده شديش تعمت exactly معلتو حليو كرم سلسة معلت زهاو انترفيو نساتهم زمسلهم كم تقرم حج زحادة قنايو نحنا قنكم يكون ننزل لنا هذا ما يبلنا له أنا حجي already انت ملكتنا قلت انا مقبار تهباي تازلا انا خا بمنتعدلنا ايه لك الله بمنتعدلنا انا وخنصنا او سيل لنا كاون تحتس بزحر حقات من تحتي عميو هو غرغاجنا اتينا زلنا يبل خان هو تهباي تازلا حقي نسيو احنا ون زرخبنا يا حبريتا كورنشو خرشان جرا درقا انقاقو حقبا نابلكا مساخي منم زي فلت ادتات نبطعمي
تعدي زمصكا كما هاجر زتودبه منغستي لوجيستيكس نحيز خمت عنتو يفلح زبلكايو 3-4 عامت مولع بسراويت مهنا صديو بلوجيستيكس دي بكل منقد بدبلوماسي ون او وشت تግራይ ون ننوعلو مرحت حوحات كم ادميوا ناتخفافلو ابز حج زلوا درجه نخبص صريح وديو اب قرميخا اف دغ غزخا دوم زبله حيلي نختقطم بخورنشوت سعره ديخا تعنتو يزبلنا يي تحق خليو انا حج دليني خو دكتور دبرصين ገብረ ሚካኤል كم تقدم زلو يز مسلم زلو غني كونان زبلنا زلو انت يخبل دلي ابزينا دلينا حج دبرصين مطفي ويكونن خادرتاتو ببطابيون ببمحدار كتماتاتون نخادرتاتو زولم اورينتيشن تاع كم زخونه يفلطين احنا نفلطينا انجرا عدتات ككبا كدرقا تزاز اوريدي عناد ما تلفزيون قريو تايبلنالو كم قدم يمسلكن وحجي وسدكنا بلا مسلاح يزمصيو خم قدم يكونان زلنا يبلنالو تايم كل دليم يحجي دبرصين يكون نسو زمرحم كادرتات اميدياتات قريبهم كم قدم يكونان زلنا عجوخا تلعزلو زلو تايم كل دليم دحرزي حساب زل امبرت ناي كورنشون ناينجرا مدراقن ناي كالوتن غدات تزوغعنا يتحق نسو تايم كحلفو دليم تايم كشموت دليم بوليتيكال سبيكينج ناي دبرصين حساب اندحرت حق خوين تايدا يخبل دلي زبل ነገር ተንርኦ ጽበው بريوا قلت كويا ما حدا ነገር بسر دبرصين عامله لمله نوق وقي فلطي اتي فلطي حزونه ياتي قصات سب فلطانيو بقلت دبرصين حزون دحر احد عمت او لنبر نيرو تحويق حلفايو كاهم لسي مغلص خبي زم سوات زيم منم لينا خم سواتيم عامون قدميون حزون صحون تو جنباراتيو لتطق تواقع الخفلت هوت الخفل كالي ما نسي دبرصين تاي لغبر كالو مسيلكا تللو ነገር እንዳፈለጠ ولا عقمل يقول مخان دا تردى قل بقى بنايو كالكوليشن سوات خلعائل من اسي نشتي بقى مورال كفتر ما نا تعليم نا غزع نا سراويت لم لسب كيس انطحل تنقل فز بقى دفافيرو نعجخا صردرني انا عجخا اصور كورخيبه شعبياكو مسايا خستوكو مسايا قلقللو بقى اسلحس بقى خن نغزيو لتطقو منساي لشل بقى خلي منم تركم كيبله بقى تمنساي سي تلقى تግራይ اتحاوي بتعم كو يغرمك مالت او طرنت لودئو لسنكلو منساي كي اخلمس بدحرو تسفع قريصو فريحو دنقيصو عدو مريرو بقاي بقايلو فقدو ليفان فقدو غزعن كرتت للو أددا جويتن أددا جزعن كوينو مقالة يقرمك وريوا بتاكسين دحروسي ختمة معلت حدا ختمة خد كد بتعم تسكفلو مخنات لومي تاخوين مسلكاتن ولدي نايدك الفوتوغراف حزانين فقد تاكسي اللي زرالو على قرشي كلمنا ثم دقن ليبات تحيزو مس ملقا قسينا سزي قرش خلطه قرش كابسب تواصيو غلته حليو تغارو كفتح له مكرل زمن اسيزيوم تمالت دي اف نور قلعيه تمال جنبار نور قلعيه بلواقو نور من انت تግራይ فز بدحريو ريم مخنتات تسفا قريصه منم بقى منم خدغورلهم هم اللي تخل ترديهم بقى رحريحه معدم فقدو حزي خندي سبيو بمكيناس بايرس فقد اديسا فقد غزا لهدمل فز دايرت انت حنت ጭንቀቱ حزون تلقره كاب موتون كاب سنكلناون كاب سدتون كاب غزعون لقرانيش من سيوز عدتها ليسي بقى نعو خمي غيرنا انا اميننا ديو حانقنا ديو ادنزيزنا ديو نابدفع نتو يا خلي من بقى دبرصين محشا ليول ነገር لن نمال قال بالسوي خالي قد بحز خندي ነገርنا تنغيرنا هندي ነገርنا አለና ተባይልና በቃ ጀኹም همزي خوينو يطردرن اتيو ازي اتيو داتو حالي سراويت فقودو جنبار زخلو واغا خفيل سو من ما يحمم يسم سوم تنايت مال ነገር በቃ حريقوم اند عاوتي لم دمديمم يم በቃ تاكيوم بايزو اند حواحت ችግሮም سي مس رياليتي تواسو سباتي سو حاولت الدراس انه علم يكوما بقى تعويت انا غوزاتينا ابي سطبلنا لكعت حزنا غلغلتو هيلم بقى انه علم تخشات وقاقعهم بقى تግራይ تعويتا يا نبل مدمدم تاور سوم حزام يوص بدحريو
زينا يسمعوا أمرت الحق ينبو سبي الناقر وقزعيور كل نقر بدحريو ناورو سميات بقى مالي أفتح أخيوا بقى إذا 5 خبايا ما 8 خايا بدحري خالي توسخ ما بفصل لا يتقبل بقى 8 يوم يموتوا ننو علم بقى خم أترداديهم يعصوا سستنات مالي نوار خناتات بمول حز دبرتين بقى ندحري تحديقوا أي بقى تعويتنا أنا اللي حس تشعلوا ودو أمان إساي تشعوا على دابله زيمت يزيتنا أنا بقى أجهم حزخ ود أنا جزع عندها هلا وقال أخفله حزبي رسعيس حزخ عموزيس خم عمي خونا يقله وح كأخا غاونا عخا من الناس دورت عند صردر نمسي لا أنا سدفع خاتك خيد نمك كلا خل نعو كأو تزغو حدا حمش تميت 600 شحمان سيك عم سودة وحنقو انتس بدردر انتس بجزع مساوي افلا لا يفتح موها او لا تا مكرنيا لابتوب وحزموتي مقلص خيب ماتي بقى سايامات كلها كاسي منم زمسات اليوم هلينا لبهال حلافنت لبهال نابطقوم لا يقرب سواتيهم بقى نت محبرسب ولا نحنت ورحله تخوني بلك ولا نحنت ورحس خما غيرنا انا التعشاشنا ادنزيزنا العائلنا قال الراسي الناس نفتان احنا عندنا بوينتنا صحنا وقنا تو ناو تعلم نتو ناو دفع نتوس من سي كيسون يوم تنقلو سورور موديل ارترا اخونتك سا كم ارترا لغورنا سا من سي لسونو نعين من سي سا علي شم لسونو ساندا غوريم كقصل بيزيكال سو ناي دورص سلحيت كاول حلفه يመስلني تمال بقت مال اللي بلو نبره نغري سو بحاده حشوت كلتا 3 غزي اندحر ترغاغيمكا تشودكمكا سو تصقم مس دورصنا يخونه ني مالتيو مس بعلنا صبو منالبات نافتن 3 مجمريا زحاب كان سيناريوتات نملسمو منالبات ناي ኢትዮጵያ ሰራዊት ወይ ናይ ቀደማ ሚኒስትር አብይ አህመድ መንግስቲ ናብ ትግራይ ዘልዩ ቃአትዩ ኣብ ዶባት ኤርትራን ትግራይን ክሰፍርየ እንድሕሪሉሞ በተዘለነ ኃይል ምድፍፋ በተለይ በተዓንቶ ይዘቀመጥካዮ ናይ ወታደራዊ ምድላዋት አንጻር ብርግጽ ኣብ ትግራይ ዘለው ገሊኦም ናይ ህወሓት ካድረታቱን ዘውጽው ገለገሊው ሐሳባት አለ ምናልባት አብይ አህመድ ደፊኡ كقصاصر زخل كابيتات تግራይ كله ስለዝخل ደጀና ናብ ኤርትራ ጌርና መሰልጥን ማእኸላትና ውን ሻዕብ ያخبرنا እዩ ስለዚህ መንእሰይ ክነሰልጥን አይን ሽገርን አብር ህይወት ኤርትራ ኸታ ይሕዘምላ ተሓይ ኤርትራ እኮ ሓንቲ ስድርኩ ኣኸንደዚ ኣኳ ማሰ አብይሲ ቅርታ ቋርጻ ካዳምበ ትግራይ ደፊኡ እንድሕራቲ ትግራይ ክሕስኪኡልሲ ቦትና ህርሱ ቦት ፍጥነትሱ ቦትና ዓወት መንፈስሱ تخوينيو صراريغو ارترا بمول كقصاصر لا يخل تخوينيو مس حوحاتم شعبيهم حازيلو سحل كتهم لا يخل ما تግራይ كوسد ايلم ندحر امينهم وردسي او توصيحم شعبيا من يحلواني وديم لين فلط ملاختي لكلا خلافت وسن كوين ما تكالكوليش نسبه علس بتعميل غير نعيا قارصكا كله ترغاغام سو تنسوم زبلو نغرينا نقمط زلنا برغص كم زبلكايو ناي وردنا ኤርትራ ناي ፖለቲካ ሊሂቃን ወይ ናይ ሻዕብያ መራሕቲ እታ ካልኩሌሽን ታንቶይ አመቶይና ዝገለጽካዩ እቲ ሚዛን ዝደፍአ ሐሳብ ንሳቶም ተናአሰት خጋጥሞም ዝኽእል ካብ ኢትዮጵያ መንግስቲ خጋጥም ዝኽእል ትሬት as much as possible ተተኻይሉ ትግራይ ከተርፍ تزي كوين تግራይ ማእኸል ውግ ማእኸል ኩይናት ኮይና ببحر بزي خم قدمكم 360 ዲግሪ ኮይ ትዕጽውን ቀደም ዓጽሙ ኻኔሮምስ ከምዝን ዝኾነ ንቆልዓ ከረሜላ ወይ ሚንታ ትህቦሞ دحر ካሊ ማዓልቲ ንሳቢልካ በልዚ አኽበካ አይናልካ ተተዓሻሽዎ ከም ቀደምኩም 360 ዲግሪ አይተኸበብኩምን ደጀንኩም ኮነኩም ኢና بحر ከምድላይኩም ተጠቀሙሉ ብዝብል تعانتو يزولكايو ناي مرسام ديخون قالي مالي anyway نسو بزح نغير مليطنا حجي ابطعامي مصابب وي دما افان عربتان كوينا نواقع سلازلنا اينا نسو اندحريت ملسينا خنري زين دلي برغص اب ناي قدم حجي زنبرنا تحستاتون زو غداي زرينا يونيرنا اينا ازن تايلنا نبلمو بتنسمو زقمطو زلو نا ايتيوبيا منغستي اور نا ابي احمد سراويت دفيو ناب تግራይ اندحراتيو كنريو نخل سيناريوتاتون تنريو صبق يمسلني حدا اب ديسابا قدمي خلته معلتي زته خايده اخيباتات نيرو بشم ناي
منقصاص دليت لوط زبل بن جنرال صارقان غبرتنساي زمرح ناي تግራይ ገሊኦም ናይ ፖለቲካ ውዳበታት መራሕትን ልሂቃን ተጋሩን ዘለዎ ብብዝሒ ናይ ሕወሓት ኣብ መቐለ ዝተረፈ ናይ ደብረጽዮን ሕወሓት ዝቃወሙ ሰባት ብብዝሕ ዝርከብዎ ንጌታቸው ረዳውን ሓዊስ ማለት እዩ ኣኼባታት ከካይዱ ቀንዮም ነይሮም እሞ ምናልባት ኣኼባ ተኸታተልካ እንድሕር ኮይንካ ሙሉ ብሙሉ ተኸታተልኩም ብርግጽ ግን ናይ ኢትዮጵያ ሚዲያታት ትማል ዘርገው ሓበሬታ ነይሩ ማለት ኣነ ሕጂ ተኣኼባ ንሱ ተራ ኣኼባ ገይረውን ይወሰድክዎ ንስተ ሕጂ አንቶኒዮ ጉዕዝ ነበርና ኮንዶኾን ናይ ኢትዮጵያ ሰራዊት ናብ ትግራይ ዘሊቁ እንድሕራኣትዩ ተብ ትግራይ ክትከል ዝድለ ዘሎ ምምሕዳር probably ትናይ ኢንክሉሲቭ ዝኾነ ብናይ ጀነራል ጻድቃን ገብረተንሳይ ዝምራሕ ዘሎ ናይ ምንቅስቃስ ደሌት ለውጢ ዝሓቆፈ መንግስት ክጣሽ ከም ዝኽእል ምግማት ይካኣል ንዙውን ይሕጂ ብኣቶ ኣሰፋ ብርሃን ካሊ ሓደ ሽሙ ዘይሓስክውን ዝተመርሐ ኣኼባ ይተኻይዱ ነይሩሞ ናይ ኢትዮጵያ መንግስት ሚዲያታት ብርግጽ ቃል በቃልዴን ከምኡ ኢሎም ዲዮም አይበሉ ርግጸኛ ይኮንኩን ግን ጀነራል ጻድቃን ገብረተንሳይ ኮት ገይረን ዝሕለፈኦ ሓበሬታ ኣሎ ናይ ተመዛበልቲ ደቂ ምዕራብ ትግራይ ናብ ምዕራብ ዘይተመለሱሉ ምኽንያት እቲ ቀንዲ ሓኒቁ ዝሓዘ ተመቀለ ዝተረፈ አንጃ ሕወሓት ይምበር ናይ ኢትዮጵያ መንግስቲ ዕንቅፋት ኮይኑ ኣይፈልጥን ኢሎም ጀነራል ጻድቃን ካልኦትን ኢሎም ዝሕለፈኦ መልእኽቲ ኣሎ ኢሎም ወደ ይበልዎን ማለት ካሊ ነገር ኮይኑ ወይስ ተወሰነ ነገር ዶ ያው ናይ መንግስት ሚዲያ ስለዝኾነ ዝተወሰነ መንገዲ ፖሊስ ዝገብሩ ምኽንያት ክሉ ከምዝል ግምት እየ ስለዚህ ሓፈሻዊት ንሶም ዘካይድዋ ኣኼባታት ንዓኻ ዝሃበካ ትርጉም እንታይ እዩ ቀጽልና ክንሪኦ ምናልባት ናይ ኢትዮጵያ መንግስቲ በተዓንተወይ ኣብ ምእተዊና ዝገለጽናዮ ኮንዶኾን ደፊኡ እንድሕራኣትሞ ናብ ቦርደራት ኢትዮጵያን ኤርትራን ሰራዊት ተስፊሩ ኣብ መቐለ ክንሪኦ ንኽእል ምምሕዳራት ታይ ክኾን ይኽእል ምስ ናይ ጀነራል ታደሰ ዘሎ ናይ ጌታቸው ረዳ ኢንተርቪው ተኸታተልካ ተኾንካ ኣተሓሒስካ ትብለና ነገር እንተሃሊ ኦኬ ሶ ተን ሓደ ነገር ሰብ ግልጽ ኾነሉ ደላነ ኩላና ንጻሕላ ልበሃል ጽቡቕ ምሳሌ ናይ ትግርኛ ሶ ኣነ ሕዚ ከምሸዊት ግን ናይ ካሊ ሰብ ይፈልጥ ኣነ ሕዚ ንደብረጽዮን ንወዲ ወረደ በጠቃላይ ተውዚለ ዘሎ ናይ ሕወሓት ስርዓት እንተስ ንውግእ እንተስ ንሰላም አይጠቅምን ካውዝል ሓሸ ስርዓት ካውዝል ሓሸ ምዕሪት ሒዝና ኢና ክንኣት ወልግበና እንድሕር ንጋፈጥ ሓደጋ ኮሃል ይልኽ ከረኸር ከለኹ ንደብረጽዮን ንመንጀርን ንግዛዕ ንስኹም ናይ ትግራይ ዕጣ ፈንታ ብብሕታውነት ክትወስንዎ ክትብሕትወሲ መሰል ይብልኩሚ ኢልና ውዝ ክንከራኸር ከለና ደብረጽዮን ይኺድሞ ጻድቃን ይምጻእ ማለት ይኾንክ ኣነ ከም ይኾንክ ይብል ኣሎ ስለዚህ ንጻድቃን እውን ሓደ ግዜ ትርዲት እሱ ልሕዙ ተኾይኖም በጣም ሓደገኛ ይኮ ሶ ንሕዚ ውግእ ተኻይዱ ንበል ኣብ ይደፊኡ መጽኡ ንበል ሕዚ ታይ ንጻድቃን ኣኼባታ ኣይ መንፈስ ተይካን ብናይ የርዲት ኩለን ክሬም መኪረተን ተላ ቪዲዮታት ሶ ትናይ ኣብ ሰራዊት ጸራሪጉ ነተውዚለ ለስርዓት እንተስናፍት ኤርትራ ገጽ ናፍት ለዳለው ቦታታት መስደዶም እንተስ ብዝኾነ መንገድ ብቻ ሕወሓት በኃይል መስተሳዕረሲ ንዑ ልትክ ዓይነት ግዜያዊ ምሕደራ ናይ ምምችቻው ልመስል እንድ ንዑ ኸዓ ልመርሑ ሰባት ቶም ቅድሚት ሕዝብ ንሪኦም ኣለና ኣፍቶ ደሌት ለውጢ ስምረት ግዛዕ ከባቢ ለለው ተጋሩ ክኾኑ ናይ ምኽኣል ዕድሎም ሰፊሕ ይመስለኒ ምስቲ ናይ ፌደራል መንግስቲ እውን ከምኡ ዓይነት ምርድዳእ ለለዎም እዮም ልመስሉ መብዛሕትኡ እቲ መንፈስኩም ያነ ተረዳእ ኩሉ መንገዲ ስለዚህ ታይ ክኸውን መስልካ ማለት ይኸም ሸዊት ለማዓንትን እንደብረጽዮን ንማጎቶም ለወራ ሞጎተስ ናጋኖ ሓምስ ንጻድቃን ክንማጎቲና ማለት ምክንያቱም ምስን ደብረጽዮን ነጊረካ ቀዳማይ ምንም ናይ ግል ጉዳይ ከይብልኒ ምስን መንጀሪኖ ምስን ፍሳ ምስን ገለስ ምንም ለአይን ፈም መብስር በአካሉን መብዛሕትኡ ትግራዋይ ይፈልጠም ይኩ ምሶም ለከራኸረና አለ ነገር ኣብ ዝባና ኣብ ረብሓና ኣብ ህይወትና رفعلن كوف سلالولي اب مصا عدلنا يوسنو سلالله سلاسنا تግራይ መንበር تناي تግራይ ስልጣን تناي تግራይ መንግስትነት ንውር ክኸውነሎ እስኹም ብጠመንጃ በኃይሊ ክትውንንዎ አይግባን ስለዚህ ትግራይ ብሔራዊ ረብሓታት ልምልስ ናይ ትግራይ ብሔራዊ ሓድነት ናብ ነበሮ ለምጽእ ክኸውነሎ ወይ ትናይ ትግራይ ክርክር ናይ ክርክር ስርዓት ኢና ክንቀይር
نكراخر نماغوت لنا بس سبات كقيور يخونه سز كافتنا يحوحات نورو عبيت ليدرشيب وشتس دبرتين كدا صادقان مصا منجورينو خيدات ጌታቸው ተተካ ገና አይ ምንም ትርጉም አይበን ያ በቃ ምንም አነሱ እሱ ባሃግለለው ትግራይ ታህሊው ሰው ለጊዜያው ነገር ይከው ስለዚህ ምስ ኩሉ ማለት ጸጋም ይብልይ ኤንድ ፐርሰናል ጉዳዩ ነው ይብልይ ግና ፈላላ የውል ይብለካለሁ ስለዚህ ጻድቃን ሕዝኹምት ለውጉዕ ነበረ ናብይ ሰራዊት ደፊኡ ምስመጽስ ድሕሪኡ መጽኡ ጊዜያው መንግስቲ تود ورد المرحة نورك زي ومانجستي صح نقول عاد كان جيتاتشو جزء نحنا أنا مرحة سزي حدشتي جزاءات نحنا هنا حدشت حوحات نحنا هنا لما قال خفت لولو ولا كلهم تموزيني حوحات تزراري قبل خالي بوتة خيدم سزي بوتة أملك أير له تلما عن تقاوم النية صح مانجستي خان له تلما عن ما جزء ما مالت عفان سرعات المرحلة له مانجستي اللي حسب جوجل حوحات كعاد حدا في الله حوحات كعاد تقاوم يخون له سدتኛ يخون له ማለት እዚህን ትግራይ ምንም ጠብልብል ነገር አይምጽ ምንም ረውሃ ይውል ትግራይ ትደሊ ጌታ ደብረጽን በጻድቃን ምትካ ሓደ ናይ ሕወሓተው ዝለለ በዓል ስልጣን በኻሊ ናይ ስምረት በዓል ስልጣን ምትካ ይኾነና hana ጸገም ልፈትሕ hana ጸገም ልፈትሖ ናይ ትግራይ ብሄራዊ ረውሃ ልርድኦ ኮሚትመንት ልወስድ ንሱ ከዓ ክምልስ ልኽእል ናይ ህዝቢ ይقبሉነት ለሎ ህዝቢ ድምጽ ለሃበሉ ህዝቢ ተስማዕ መዐሉ ነት ህዝቢ ልመስል ካብ ኩሉ ናይ ማሕበረሰብ ክፍሊ ካብ ኩሉ ተሓሳስባ አስተዋጽኦ ለሎ አሳታፋይ ሓቋፋይ ከምታ ልፈረሙ አፍታ ዶክመንት ልበለ ዓይነት ግዜያዊ ምምሕዳር ግዜያዊ አሬንጅመንት ይምጻእሞ ይብለሎ ሕዚ መረጻና ካይድ መንግስትን ምረጽ ገለ ልብል ነገር አነ ሕዚ سنر كله يمثلن بقى وقر كيو دمكو شويتان جنرال حقان غبرتن سايون تنحج زبل كاين قالاتيوم بتدغاغا مخنياتو ناي دكتور دورصي نغاطامي امرحنت كوينوم سلازرانا يومي جنرال صارقان ግን بتدغاغامي افتل مدرخات كغلصن كلو اب تግራይ ዘድሊ مساعتهم زباسناون خمقلون كنبارر زገደደና ኢሉ بتدغاغام قال بقى ليكونن اب تግራይ نخሉ زماخله ጊዜያዊ መንግስቲ ከነقوم ስለዚህ ካልናይ ስለዚህ ባሪዮ መንከልክልዋ ጌታቸው ኮን خلت ዓመት ፕሬዝዳንት ነሩ ጻድቃን ኮን خلت ዓመት ምክትል ፕሬዝዳንት ነሩ ናይ ጊዜያዊ መንግስት ተኾይኖም ሽዑ ቤት ምኽሪ ንምጥያሽ ደኾነ ዓመት ተሐሰዩ ንጌታቸው ገና መጨረሻ ቁርጥ ምስኮነት ጊዜያዊ ቤት ምኽሪ ለጣይሽ ንሱውን አማኻሪ ለም ነረምስ በግዲ ለለ ቤት ምኽሪ ገወርጎ ተዋሂሉ ትይዶም እኮ ቱ ፕሮፖዛል ኮም ይዶም ልዕል ሓደ ዓመት ይخفሉ ባይዙ እዚ አሸፈጥያ مس دحار نجارات مستقايرو انا نصحيه انا من ما يغوركي سوميم اويمن حنيقوم نيرو بيسرحوني قالت بالنجار انا بزح يردنس صادقان اوزيف تግራይ ልነብሩ ለሰዓት ስልጣን ወሒድዎ አይኮነን ጌታቸው ስልጣን ወሒድዎ አይኮነ ኩሉ ነገር ምግባር ለخሉ ሰባት የም ነይሮም ብዙሕ ዓቅም ነይሮም ብዙሕ ተሰማዕነት ነይሮም ሕደጎብ ሕወሓት ውሽጢ አፍት ማሕበረሰብ አፍት መንሰይ ውሽጢ تنين ጌታቸው ግሩፕ تنين ጻድቃን ግሩፕ ፈጢርዎ ነበረ ተቀባልነት ክፈጥሮ ጀሚሩ ነበረ ቤዝ ቀሊል ልብሃል ይኾን ንሱ ሓንሸሞ እዮም ተስ ብለውህና ዲዩ እንተስ ዕኔኒ ኩሉ ዲዩ በስ ትማል ባይዘው ጌታቸው ፍትናይ ነበረ ኢንተርቪው ተሰሚዕሃዮ ነና ንሕወሓት ከድሕኒለስ ይሓንሸዮ ተዕድል ሱ ይብል ነር ባይዘው ትኽክ ሐቁ ንሕወሓት ከድሕኒሉ እዩ ተጣሊዑ ብናህና ረብሓ በትናይ መንእሰይ ድሌትን ባህግን ተዝሓንሽ ሸሞዮ ተስትማሊ ኣብ ስልጣን እንዳሃለው አይገወርዎ ሕዚ ተጣይሶም ተረዲዎም ሕዚ ደድሕራዊ ተመሊሶም መስመጹ ንስቱዲዮም ክገብሩ ክሪኦ ገና ተገይሮም ጽቦ ኣነ ጸገም ከይብለይ ደብረጽንስ ጻድቃንስ ይኹን ድኾነ ይኹን ብቻ ትንሕና እንደለ ነገር ይግወሩ ሕዚ እንደብረጽን እዚ አግወሩልና ሓኒቅና ሓቂ ምስኦም ንከራኸርልና ዋላ ዋጋ ዋላ ሪስክ ወሲድና ስለዚህ ናጋኑ ጉሆውን ይብለካለሁ አነሳኮ ግልጽ ስኮርለም ደለይታ መልእክት ናጋኑ ጉሆውን ዋላ ፌደራል መንግስት መቀላአትዩ ዋላ ዘመውዝን ነው ዋحد ሙለም ተጸራሪጎም ኸይደምና ኻሊ ቦታ እነ ጻድቃን እንጌታቸው ትናይ አዲስ አበባ ለሎ ስምረት ዲ ኻሊ ዲ ልመርሖ ግዛው መንግስት ዋላ ተጻሸው ትግራይ ተመሳሳሊ 59 ደብረጽን መንገድ ድኽንክተሊና ተልኩም مسخمون تمساسال قالسي كلونا ناي قوام سا ስለዚህ ታይለካ መጀመሪኡ ንሕና እንደወረጽ ጸሊና ስንጻድቃን ፈቲና ንኹስተ ጸሊና ንኹስተ ፈቲና ይኾነ ናይና ድሌት ካልዩ በመሰረቱ ስርዓታዊ ለውጥ ይምጻ አካይዳና ይተዓረ ወግኡ ለመጸናት ኾይኑ ንዑ ክንዳሎ ለኽለና
تعلاماسو لشكمنا حدنتنا لملس نحوار منقستنت نطايش ولا بس انا خلي جيرات مصي حج اجره من قدها شويتا مالت بوليتيكا عندنا نواجع لنا حدا غزيت يتملكاتو ونزل الحطو ስለዝኾነ እንዲው ይጨንቀካዩ ማለት ፖለቲካ ማለት ውዳበ እዩ ፖለቲካል ፓርቲ ወይስ ተወደው ሰባት መንግስትነት ከቆሙ ዝኽእሉ ዝተአከው ሰባት እንደም ዝኾኑ ዘለው አጋጣሚ ኮይኑ ትናይ ዶክተር ደብረጽዮን ዝመርሕዋ ሓደ ሕወሓት ወነለው እዚአቶ ከም ብሄር ወኸደልካ ከም ብሄር ናخسرዎ ዝመጹ ሰባት ስለዝኾኑ ዘርአዩና ስለዝኾኑ ምንም ዓይነት ከም ዝኽን ገብረልኩም ኢና ከም ዝኽናአቱና ብመጽዋዕታት ይኮን ነቲ ሕብረተሰብ ዝፈልጥዎ ብተግባር ነቲ ሕብረተሰብ ከም ብሄር አቁሲሎሞ አጥፊዮሞ እዮም በተኻሊ ገጽውን ናይ ንጌታቸው ረዳ ተዓንቶ ይዝበልካዮ ይሰማማይ ጌታቸው ረዳ ፕሬዝዳንት ጥራይ ዝኖረል ጊዜ ዘይኮነስ ቅድሚ ፕሬዝዳንት ምዃኑውን ኣብ አዲስ አበባ ሚኒስትር ነይሩ እዩ ኣብ ትግራይ መጽና ሕወሓት ዋና ፍቲ ሕወሓት ነይሩ ዕድመልክዑ ሊደርሽፕ ሕወሓት ዝነበረ ሰብ እዩ ጀነራል ጻድቃን ገብረተንሳይውን በተነጻጻር ዋላ ፖለቲካ ይንበር ቅድምትና ይዝኹይናት ኣብናይ ሕወሓት ፖለቲካ ካብ 67 ጀሚሩ ኣብ ፖለቲካ ሕወሓት ዝተሳተፈ ሰብ እዩ ስለዚ ከም ዝበልካየውን ሓጽር ግዜውን ተኾነት ኣብ መቐለ ናይ ትግራይ ምክትል ፕሬዝዳንት ማዕረግ ኮይኑ ንትግራይ ማሓዲር እዩ ተራእዩ ዝበልካይ ነገር ኣሎ እንድሕር ከምኡ ኮይኑ እዞም ሓይልታ እዚኦም ሕጂ ሓይልዮም ውዳበ እዮም በብክልቲኡ ገጽ ዘሎ ማለት ደፋ እንተ ደፋአንም ዝኾኑ ዘሎ እምበር ክልቲኣቶም ኣብ ዝኾነ አጋጣሚ ዝኾነ ግዜ በሓደ ኮይኖም ዝተቃለሱን ንትግራይውን ዝመርሑን ደሓርካ ተባኢሶም ናይ ክልተ ጨፍጨፍት ዝኾኑ መንግስታት ሓሽከራት ኮይኖም እዮም ሕጂ ንመቐለ ንምቁጽጻር ዝቃለሱ ዘለው ስለዚ ሸዊት ዳዓንተወይ ከምዚ ዝዓይን አይዲያል ዝኾነ ሓሳብ ምጽኻ ምን ይግበሮ እዩ ኣበይ ዘሎ ሓይሊ ከምኡ ክገብር ዝኽእል ተፈጠር ሓይሊ ንኤዶ ምኽንያት ትግራይ ይሕመቕ ይጸብቕ ሕብረተሰብ ነንባዕሉን ክቃተል ክባላዕ ስለዘይብሉ ፖሊስ ዝእዝዝ ከንቲባ ኮይኑ ዘመሓደር መሬት ዝሸይጥ ዘልውጥ መንግስት የድልዩ ስለዚህ ነት መንግስት ንሱ ወይት ንስኻት ደልዮ ዘለኻ ዓይነት ኩላትና ተጋርው ንደልዮ ብሄራዊ ውክልና ዘለዎ ንትግራይ ክጠምር ዝኽእል ንትግራይ ከሳገር ዝኽእል ሓይሊ የድልየና ጀነራል ታደሰውን ይብሊ ጻድቃንውን ይብላዩ ጌታቸውን ይብላዩ ደብረጽዮን ይብላዩ ኣበይኒ እዚ ሓይሊ እዚ ንዓኻ ዝረአ ከማ ተፈጢሩ ድዩ ክፍጠር እንተ ኮይንኻ በኸመይ ይኽፍጠር ክሳዕ ዝፍጠርከ ትግራይ ብኣመን ኢድያ ክትጸንሕ ዘለዋ ዝብል ነገር ሓታ ካደለ ጽቡቕ ተረዲእካ በሪዋ ሕሳብ ለካ ኣለኹ መስሊካ ትንውር መንገዲ ተኸቲልና መረጻ አካይድና ንሕና እንደልዮ መንግስቲ ንሕና ድምጽና ለሃብናዮ መንግስቲ ንምጥያሽ ናፍቲ ንውር ነገር እሱ ንምምላስ ግዜ ኸድልየና ይትኽክልህ ማዓት ፕሮሲጀር ኣለኹ ንሓልፎም ልግበአና ማዓት ሪሶርስ ይደልዩ ግዜ ክደልዩ ግዛዕ ክፍሊ ሕዚ እሱ ንግበር ተይልና አይዲያሊ ክኸውን ደይመስል ይክኸውን ሕሳብ ለካ ኣለኹ መስሊካ ውግእ እነዮ ቅድሜና توقع أنا يخمر حابوزي سايدي ولا حوحات وتحدى قصك أبي سراوي تسلي في مسألة لا دحري خا دحر أبي مقالة مسأته أنا منقست خونيل تدالو المسل حيلن يبل الخان تزبنا يرد إيت يبل الله أنا خلتي أم طلع وشت أنا خلتي أم مسمس وشتي زخونة تقراوي زخونة تقراي الحل تقرا يدخ تيولي كلتي أم نعانا لتأكم نجار كجورو ناي مخال عدلهم زيرو مخانو نفلت الخلتيهم لبقسم له ناي قل قداي ناي سلطان قداي ناي هلخ قداي مخانو نفلت ان بزعوانا يكون لبقسم له بزعوا بعلهم حاجه زي عند حرفليتك تاخ نقبر يبقى ما بطريقه خنقرك حاجه او زحز تكايد لاوق انتس بحوحات وغن انتس بابي وغن تسلف زخونه تقراواي زخونه واقع خفل يولي بقى كلير ياز مخنيات من نجركاي تحزن احنا ندلي عينات تتواقيو عاود كمص تواقيو مريتنا خملس تواقيو ربحنا خرغاغص لخيل محدرات تግራይ የለን ቢያንስ አሁን እንደስማዕ ማጸገመው ከመይን ፈጥሮ ማዓዝን ፈጥሮ ቀጥልና ነው ጋር ስለዚህ ቢያንስ ግን ሕወሓት ሕዚ ሓኒቃና ወድፋዕት ተወካላ ናይ ደብረጽዮን ዕድመን ምን ወሕዩ ናይ ሞንጀሪኖ ኢንተረስት ምሕላው ناتهم دحننت ناتهم ناي مدرار عقم حافن مبالي مسابيني لحاشه ناي موغاي عقمي نخفطرو يوم لودو خالو تزناغا دحرناغا خمتات مال لغورو واخلت مساستم يتشمن سيمستود مسنكل مسغزع مسكونه كوفي لمسابي خوغعيوم
كاو انتس ورقتهم كم سلم انتس خالي ارينجمنت فطر بيتشا بهوت اني حمس نسم ديسكاس كغور يو ما سلطان كصنحون كمكريم هون دلخالو ما انت اويلم يوم لو واقو خالو سلازي ناي ارغيمنت ايا منغستيلكا ابليت امنو ناي تግራይ ረብሓ አጨንቅዎ እዩ ልዋጋ ኣሎ ወይ ሰላም ልፈጥረሎ ኢልካ ውክልና ብለይ ሃውካዮ ብሄራው ተአማነት አብለይብሉ ኃይሊ ውሽጢ አቲኻ ህይወትካ ክትከፍል ይብልካ ሰናይ መጀመርያ ስጉምቲ ካብዛ ምስምስ እዚኣ ዓርስኻ ምርሓቅ እያ ኩሉ ትግራዋይ እዚኣ ዛ አውሎ ንፋስ እዚኣ ዛ መከራ እዚኣ ደኒኑ ይጻግሑ ዝኽሕልፍ አለሎ ኢለ ይሓስብ ስለዚህ እግረ መንገዱ ግን ታይገብር ተሐዝብ ለካ ለኹ ሕቶ ኩለና خنا حتى نجم ويله انا تايد لك الله بريوا توم እንደ حوحاتكو مس ابي خواغو للشباشه ولو دفاعتنا خنواغوينا سنقخ تقبلهم لامن ومن اسي سنقخ تقبلنا يا لهم الحاسوا دو قرش هواصي لهم الحاسوا دياسبورا سلللكو خليكم خناتي خلي تايدني اومي خلي لጨበጡ ولا حزوا عقمكو يله يدم فزن من يوم الامن عنا من يطيتم من يسقو مكلخلي غيرهم لتقاملو شلد تمنس ايو ስለዚህ نحن انا تعال لهم مسدرصين مس مونجر مس قالن بكرخر ياخلنا بقى زيوم سوات زيوم اي سمعي بقى خندلخ الو نخيسمكو حزيوم بقى نتግራይ لتقم ناي تግራይ ربح خبر لخل منግስት كمص ايدلي اي فقديو ስለዚህ ታይ ንግበር ታነት ነት محاورሱ ትድግፈላ አደ ትልጅግፈለ መንእሰይ تلجقفلو دياسبورا نحدقهم بك كله تقراوا ايدو يسحب ارغصኛ ايه كل من اسا ايدو تسحيو كلادو ايدا تسحيبا كل دياسبورا ايدو تسحيو خابزا غداي زيا حوحات نوق ايتات كما يقرات دبرت اندي طمنجا حيز خد دفع منجرنا ديا ار بي جي حيزا تسلفس ويس هايله دبيتي هم تلفكرنا رمصو دشك حيز هو واغل كريسكي تستايلك لخو عقمهم مجمريا ناي كينات عقمهم ناي موقع عقمهم التحساسهم نحدقهم كما ينقبرت محبرسبينا انا ناقفو خاف سرعات مجمريا كاو دحار اوكي ورارني ايه ما ليس ملسه غزات اننا تمزاولاي اننا حتى اننا تግራيو زبوتا زي خونتك تنبر لقبا فز مفتحنا مصيلنا نوقع تاي نغبر انا بلك الله انا حدا ግለሰብ يقد انا خساتفلو واغا خفللو لخل ነገር كنغرك اب تግራይ حزي بغزياونነት كطايش لغبو ناي كل تግራዋይ حساب ديليت غزع حقف لخل غزياو ارنجمنت لفطر تخوينو نعو واغا نكفلنا او حوحات لخونه برسنت يلو ادو سمرت اتوديا وساوت اتوديا ونات اتوديام غزع بله قدش نو قعلو صقم يقول كن حزب بغزياونነት ይበቃል بغزياون ናይ ወድ ወረደተር حق يتودي حنت وحقرتا እንደውም ብዙሕ ወሬ ይوقع له ይድحرك علي ማለት ነው ጉዕ ስለዚህ ሕዚ ኔክስት ሓድሽ ተርም ክመጽ ካብ ድሕሪ ሓደ ወርሒ ይብለካ ኣለኹ ሓደ ነገር ክፍጠሪ ወይ ወድ ወረደ ክቅጽል ኢሉ ሓደ ዓመት ወይ ካሊ ግዝያዊ ምሕዳር ክመጽ እዩ ካሊ ሰብ ልመርሖ ወይ ገለ ስለዚህ خوبን ክንፈቅድ ይብልና ናታ አይገይን هم تحقد محزن رقم ودوره دلل حد عمت ابزوانا للقسب كهلو كم عين كساره نكفل كنفكر يبلاي تحزي انتس باوي فيرمان تس بغزع للطايش غزياوي ارينجمنت حوافين اساتافين تليخوين اين قبالي يلو تግራዋይ كله زي اقد كلني زي اتغير كازي اتغير كله تግራዋይ كيف توتحنيقم ابي سيخونو دبرصين كيف توخمصيم نفتا طربيزا نفتا نحنا ندلي ارينجمنت موتيم شعود الله يخون بايزوي بريوا حست العلنيركا منغستن متياشس تودب حيل يدلي قال اي يدلي بايزوي اسو نور منغستي امرص ساعات يدليو حزقن وبعال حدرا منغست كو يتاشيو حدا غزي بتعم خشغركا خلو كرايس كفتر خلو بالادرا استرادر زبال سميحات فلت اديس ابا نير بملس غزي او خالي عدون يقبر سيلكا ولا توم بارتات مولو وحايف كما سمويا بقى نتግራይ يحال يጭنقو ኢልካ ተሓስቦም سمويا خكاب زرفو مريسكا كونا تكنوقراطس ممحدار نحل عمت كتطايش تخيلها سغلهم بقى بارتيزان لخونو ناي بارت ناي بوليتيكا ጉዳይ ለይምልከቶም بمويኦም ለገልግሉ ግን after ሓደ ዓመት ውሽጢ ትግራይ መረጻ ከተካይድ ሰላም ከተመጽእ ድሕር መረጻ ናብ ንውር መንግስት ክትሰጋገር ስራሕ ልሰርሑ
بوانينت مريتنا هم لسلنا خواقول لقزع لي خونس تقراي ناونور منقست للشاقر لخونو بقى سوات لخون تمرصوا تقارو لمرحو من محدار كوس من متياشي كالي ساوت ونات حوحات قال خير تخيل لك قنو السرحان حدقو او تقراي ودبات يا وحده او تقراي حساب يا وحده سبب يا وحده سزي حماق يطبق نخل سب لمسل نخل سب لوكل نحنت عمسل لخونه اند ليميتد لخونه ميشن للو جزاوي ارنجمنت يلينا زي بتوسنا ملكوش كونفيدنس نهو كاو حوحات ملكي كاو حوحات بحتاو لخونه قدتر نصال وصب بتوسنا ملك حوحات كم دلاي منجرينا حمد لله اسلك دويلا ليتززلو تسراويت كافت بوليتيكا رحق لبل زي ساغيرو مرصخ تكايد እንደምንም ስንኖ ኸይሱና መረጻ ሳጊርና ብድሕሪና ንውር መንግስቲ ከሳገረና خلى شعو ተሙድራት ግብረን ይውጻየ ሳወት እንድሕር ህዝብ መሪጽዎ ሳወት መንግስቲ ይኾን ወናት ህዝብ ተመሪጽዎ ወናት መንግስቲ ይኾን ሕውሓት በኋላ ህዝብ ተመሪጽዎ ይቀጽል ስምረት መጽ መንግስቲ ተኾይኑ ሰየው በቃ ሽዑ ህዝብ ይልፈር አፍታ ናይ ሽግግር ግዜ ግን ይካአልዩ ከቢድ ነገር ወነ ኾነ ክንገብሮ ንኽእሊና አና ለምሳሌ ኮሚትድ زي اختمت كل تقرا واقع خفلني استاذ انا مجمره نخفل واقع كاب حوحات تصاوره وق كينات تخسي حوي مرحقي ازي عوي نغري بايزو يلك الله حوحات سي عرسا خيلا وق ايتكايدي انا ارغصنيا 100% ناي دياسبورا ريسورس ناي تقراي منسي سغان دمن ناي تقراي دو سنقي انقحن كورنشن كيت امامنت نوق ايتاتي بقى زي نحدقوم يبلك بقى تجبر تحرستاي تمولدنا ننقرب وق نتقرا حزي ايدلي سلازي نقخم اكو قرنشخم اكو سنقخم اكو دياسبورا كلون يسمع كل انترنت اللو اي لاقي مخاتدو قزع دلكا تواصع قرشنا وحات له قرشي خلو يولي 0 سنتي حازو قرشكم لبعلكم حازون وعلكم مساخم يصنح افتطعي غزي افتنا امنو سرعت كمص خلو شعو انتግራይ توفيلا دلايكم تغور نسراويت لمن سيون كم انغر كل دارغا سلكلو انترنت تقميو حز تخفل لخاغا من انت تግራይ ايكونن بقى بحث من انت دبرصين من انت منجرينو من انت زخونه ግለሰብዩ ازي نخون هيوت يتخفل وصا ስለዚህ وصا بقى وصا خافتا وق يدحر سز كلن دحر يدو صحيو حوحاتو لواقع اللاسب ليله مخانو سنقل قبلا سب ليله مخانو قرش للاخلاسب ليله مخانو تفليطانا وق يتاتي تاي مالتي خاوق دحنا مالتي مساوي للنا فلالايون مساوي للنا غدايون بطرابيزا نخنود خصع مጨረሻ ጸንቂና አንጥቀም ዕድልና ግኒ ናብ አቢ ሳይድ ክመጸካ ከለሁ አነ ብኔ አቢ ባህሪ ርግጸኛ ኮና ይኸሊን ትግራይ አይወቅዒ ዋላ احنا ጸዋገርና ስኡል ሓድገና ይገለ ይኹንኩ ይለካለሁ ግን ቢያንስ ንግዝኡ ክነህድኦ ንኽእል ነገር ንህድ ሕዚ አቢ ዓይኑ ኣብ ትግራይ ዲኒ ኤርትራይልና ዓርስና ንፈትሽ በቃ ናይ ገምጋም ሕዚ አቢ ቁጥር ሓደ ክገጥሞ ለለ ሓይሊ ትግራይ ኣይኮነትን زي ايالو الكرخرن سبيمص نوقع صقميو حزني ابي قطر حدا تارجت ايرترا ايو عصبي اذا ابزا مسمس زي اوشتي اقدم انا اللي نصفل كان من تاخص خان في دفاع تاتو هذا ايرترا عرسل خالت عدي عرسل خال منغستي عرسل خال سراويت للوا عد يا سز عرسات كلخل بقى لا معلوم اجندا يكوكعو كوررو حماك وصحم قال ايدل يعني ان برينسيبل يدقفي لو على عدو يكدفر يولي ግን ከዓም እንተ ኤርትራ ኢሉ ልመውት ትግራይ ሕዚ ኣብዛ ሕዝኒ ትግራይ ውሽጥስ የርኢኻ ግዜር የርኢኻ ናዓርስና ማዓት ጉዳይ ማዓት ነው ኻል ከይደፈናስ ምንተ ዝኾነ ዓዲ ሉዓላውነት ኢልና እንደገና ዋጋ ክንከፍል ኣነ ይርአኒ ማለት ብጣዕሚ እዚ ጫፍ ልወጽሐ ግርህነት እዩ ስለዚህ ኣብይ ምስ ኤርትራ ለሎ ጉዳይ ኩድ ተኾይኑ ንሕና ኢድና ይነእቱ ኣይንሳተፍ ኣይንሓግዝ ምስ ሓዲኦም ሳይድ ኮይና ኣይንወጣወጥ በቃ ድኽነትና ንግበር إدنا نسحب هزمنا نرأت تمزاولاي نقلب ولا قدم ورح دخونه حصاص لنا وين بنورنا طومي كويو السحيس كاميركا وقتاتو نتحصاص للولادي نتحصاصني اددخ حزب قرشم تخدلا مالك كافتن حزب براديت لخدا هز نسو نغبر نحنا تግራይና على برايورتي تغبر ኤርትራ عرسات كلخل ابي احمد انتسنا بوردر يحلف انتسمس بعفر قص يقطم بقى مس ኤርትራ للو قدام مس ኤርትራ يود نحنا مس ابي بقلصي ديل نغبر
ትግራይ ማለት ሕውሓት ማለት ይኾነቲ سز مساوي مس فدرال منجست أو ساعات زواج نجار يبلناي أي خنو واجا أو ندلت يبلناي للنا فلالاي بمولو ببوليتيكا فتح الخيل إيو فالسوق يرنا جزين حلف عقمنا السواسب صبوق زين مرات يقول الخانة بدحر السوق كل جيرنا أفتل عملنا ساعات ندحرتهم حتتاتنا ببوليتيكا لا يملس خوينا شو تتواجا أخيت عملكا هي ولا الخانة شو تتخوسكا يتعملكا حسنا يقوى مسويو بري وانا خنقورو نخليو إلى الحس ولا تناي تراس قرن ناي مودة حتى ياخذكون شويتا من الوقت عنتو يتقصب بالكاني رانا حرم علتنا واقع لي الكامو حجن توقعنا اللي حيش مثلني أو يسمون أجندة خوين سلازنا ورا جنرال تادس ورده كاب سلطانو أدسكيلو مو يوم أب سلطانو يلن قلز بالحبريتا ورخ النفس قني نيرمو أقاطع مخينو جيتا شورد داون أفتنا احتمالي مس تي بي إزهابو انترفيو نتحدث ورد دويل له خمزي ليو يردادو يدعو له خمزلو زرعي كان قرلو كرم حجونا بزحبنا يو مسحب زنبرنا وقعي جنرال تحدث ورد كامبين دلهم مسحوا حاتون مسمع خلاي منقستون مستنكح واحد تفنش لهم تمالي مستوم حدا حوحات كوين زباررهم ناين جيتا شورد حوحاتون مس كلهم يسرح تعنتو يتقمطوا نغرات نيرو نا جنرال تادس ورده ديليت انتا يتلكا سلطانيو منن طرطر زطراطر نغريو كلهم سلطاني مزداليو ግን ድማ ናይታደሰ ድማ ትፍልያ በቃ ከምዚ ሕጹን መርሓው በጣም ዕለታውያናት ኮሙ ሓጽኑን ዓይነት ዝመስል ናይ ስልጣን ድሌትዩ ካፍቶም ካልኦት ፍሊ ዘብሎ خላ ሓጹን ዝደለ ይመስለንን በቃ ሱቆልኩም ተዓዲ ሰላም ንግበራ ጥራይ በቃ ታ ስልጣን የተንክፍሎ ይዝመስል ነገራት ከም ዘለዎ نريو نجارلو جن أبزا سمون زيا تنسافي فيو نجزا ما حيوري زلوا تأثير يزلوا هوس أرستي زل نجارون سمعنا نيرنا برجت من الوقت نسخة زلك حبريتها وكتر كافل الناحية أنا بوجن يزرخبكو حبريتها خمن تايز من شوي برجت هذا سا أبوتو والله أفتر الجنب يتصحفت اللي جن دماغ نايكرم حجي زنبرة حستوتاتنا وكم استقصنا يو هذا صور ده كاركيرو زحزة بهراوي كوميتي زبهل تشعات أولاد زلوا بدكتور دبرتسين زمرح بهراوي كوميتي له أوز بهراوي كوميتي زي سلستنا حواحد سلستنا منجس استراتيجي كوميتي دي هم تاتوا هو استراتيجي كوميتي بهراوي كوميتي ميلو ما ياو نتي انكلوسيف نس علنا إن مبال كاب سراوي تون سلسته غيرهم كاب جزاء محدار سلسته كاب حواحد دما سلسته زحزي زي دكتور دبرتسين يزمرح كاب حواحد شعات تبعتكو بايزو ما وقعي زوكو جزاء محدار من ديم من دني خالي زبلهم اوريدي افتي او غلغليو ناي ماخلاي منغست انترستون حيزو سلازمت او غلغليو غدايات مسوم سلازي يسمامع كافتم تشعتن سفلي يبل anyway نافتا غداينا خنملس كلنا تادس ورد دسكيليت بالحبريتا خمي كم زما عبلت كمي كم زمصت زرخبنا حبريتا انت ملكتنا ونمكفال زاكليو اغاطام خوينو بتدغاغام اخيواتاتي كايد كم زقني سمعنا لنا افت بهراو كوميتي او يسمامعو خم زينورو نصوريو مخنياتو تادس ورد ناب اديس ابا كايد كلخا تلعلن رئيس غدايات ناي حوحات حقاو سبنت يملس ابزبل اجندا اتكرو هيبكا ايتسرحن زلخا زبل سفح غمغام يمغيرم بدمص بالجالما خمت عنتو يزبلكايو ولا خاو سراويت يحلو نفسها مانجوسيوم اني جون مديديوم خاب سراويت مالته ايه عندكم تشعات يوم حوحات يوم بقى كركر سلازي تادمص انت انا خونت مصيا مسيلكا ጭቡጥ መረዳታ እና አንተ መልከት ነግሮም ዘልና ባይዘይ ማለት በሙናት ምንጭታት ነቱ ጉዳይ በቅርበት ዝከታተሉ ሰባት ዘሃቡና ሓበሬታ እዚ ነግረኩም ዘለኹ ኣብዞም ተሻዓተ እዚኦም በተረጋጋሚ ሸሞንተና ሓደ ይነሩ ሸሞንተና ሓደ ማለት ታደሰ ወረደ አብዙሓት መንገድ ምሶም ይሰማማ ኣብ ገለገሊን ጉዳያት ብፍላይ ማእኸላይ መንግስቲ እዚን ግበሪሉ መንጀሪኖ ሸሞንተ ታደሰ ሓደ ማለት هو ኮሙ ይነርት ስምቲ ኣክሳሕ ዝመጽዎ ኣብዘን ዝሓለፈ ሰሙናት ኩነታት እናመጸጸ ስለዝመጸ ጉዳያት ዕሪው ናኸፈ መጽዩ ስለዚ እቶም ካልኦት ሸሞንተ ወይ ወንቶም ሕዋሓት ዝበሃሉ ሰባት ንታደሰ ወረደ خطرጥርዎ ከም ዝጀመሩን ምናልባት እውን ኣብዚ ሓለፈ ሰሙን ክልተ ኣኺባታት ጸውዕ ነይሩ ናይ ጊዜያዊ ምሕዳር ካቢኔ ኢሉ ኣብዚ ካቢኔ እዚ እቶም ናይ ሕዋሓት ሓለፍቲ ናይ ታደሰ ወረደ مساعتهم زي مسمار سلا زي مسمار سلا زي تحقسوا افتن سن تصوعنا اخيباتات كلن اتوم نحوحات ما اخلاي كوميتي وكلنا زلوهم وخلي زارا 95% نايت كابيني ابالات نحوحات سباتهم كي تخدي لهم تزازوري لهم
ማንም ናፍት ንሱ ጽዋዕ አኺባ ዝኸደ የለን ታደሰ ወረደ ድማ ስልጣኑ ተጠቂሙ ማለት ስልጣኑ ዲኽባሃል ብርግጽ አባል ይፍታ ብሔራዊ ኮሚቴ እዚያ አፍታ ዶክተር ደብረጽዮን ዝጸዋዓ ብሔራዊ ኮሚቴ አኺባ ንሱ ድማ ብተርኡ ካፍታ አኺባ ታሪፉ ስልኮት ፊደት አብገዙ ዒሉ ተባሂሉ ስለዚህ ናፍታ ብሔራዊ ኮሚቴ ብዘልስታፉ ስዒቡ አጋጣሙ ኮይኑ ኦሬዲ ትምጥርጣራት ከምዛ አምትእማን ዝተመርኮሰ ይኮነን ታንቶ ይዝገለጽናዩ ጀነራል ታደሰ ምስ ማእኸላይ መንግስቲ ይሰርሕ ትማለዝ ነገርና ጌታቸው ረዳ ድማ ሰባእስ እዮም ምክንያቱ አሳዳድን ተሰዳድን ነይሮም ስለዝነበሩ አሳዲድዎ ይተባሂል ስለዝሕሰብ ምስ ጌታቸው ረዳ ናይ ኮሚኒኬት ከም ዝገብሩ ዓለም ሰብ ዝፈልጥ አይመስለን አነ ወን ባዕለይ አይገመትኩን ነይር ግን ኮነይሉ ድዩ ወይስ ሞሊቁ ወዲዩ ጌታቸው ረዳ ከምዚ ለኮነ ጊረየ ኤፍታ ጉዳይ ናይ ጸለምት ኢሉ ተዛሪቦሎ ስለዚህ ኣብ ጉዳይ ጀነራል ታደሰ ዘለና ሓበሬታ ማለት ስልጣን ኒወዲዩ ተሳፊፉ ዲዩ ደስኪሉ ዲዩ ኣብ ገዛዴም አሲሮሞ ታዩ ከጋጥሞ ብርግጽ በቀዳይ ምሳሓብ ዘውጋዕናዮ ጀነራል ታደሰ ወረደ ከም ጀነራል ጉዕሽ ገብረ ዘይኾነሉ ምክንያት ኣብዚ ሕጂ ሰዓት የለን በትሕጂ ዝነይ ሰላም ትጉዳይ ናመጸጸ ኸይዱ ናብ ሪል ፉል ፍሌጅድ ዋር እንድሕር ተኣትዩ ጀነራል ታደሰውን ናይ ጀነራል ጉዕሽ ገብረ ዕጻ ክገጥሙ ከም ዝኽእል ሰፊሒ ማለት ስለዚህ ምናልባት ናይ አንቶ ይክንምለሳ አይና ኻሊ ማዓልቲ ተነዋጉዕ ዝበልካይ ነገር ኣለሞ ኣብ ጉዳይ ጀነራል ታደሰ ምክንያቱ ንሱ ከም ግዚያዊ ምምሕዳር ፕሬዝደንትነቱ ብዝግባ አክት ይገብር ስለዘየሎ ይመስለኒ ተወግዕና ኩሉስ ኣብ መንጎ ሕወሓት ሻዕብያ ቨርሰስ ናይ ጌታቸው ረዳ ኣብ አዲስ አበባ ዘሎ ናይ ጀነራል ጻድቃን ምንቅስቃስ ኢልና ጠምሮ ዘለና ናይ ጀነራል ታደሰ ናይ መንግስትነት ሮል ይጻወት ስለዘየሎ ይመስለኒሞ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ዝሰማዓኻዮ ዝገመትካዮ ምስቲ ናይ በቀዳማየት ነውጉዕ ነበርና ታሒስካ ትብሎ ነገር እንተሃሉ ንገረንሞ ወግዕና ለም አንተ ብዝኽንክም ብቲና ጽቦ በሪዋ ያው ታደሰ ወላ ሃሊውን ዳርጋ ዘይለደ አኾነ መጀመሪያውና መጻጹ ብስሩ በአምነት ፕሬዝዳንት ክኸውን አይነበረ በቀዳማያው ገይናና ስለዚህ በግዚያውነት ንሓደ ዓመት ገለ ተስልጣነ አብይደ ጽንሕስና እንደሐዋሓት ከሳግረሎም ኢሎም ለምጽ ብርሕቃት ኮይኖም ልከታተልዎ ሪሞት ሒዞም ለዛርዎ ለደውልዎ ገለሰብ ጌታቸው ትማልሳ ይግልጽ ገይርዋ ስለዚህ ታደሰ ወረደስ በቃ አዲስ አበባ ከልከለሽ አው ዝኽመጽ ኸለሽ እንዳለ እንተስ ሓንት ዓመት ተስክልት ዓመት ካሶፍ ገይሩ ኸራዋታ ገይሩ አፍታ ቤተ መንግስትን እሽተቃ ጎርደድ ክብል ካሊ ሕልም ለው ይመስለኒ በቃ ኦርጋኖስ ብኡኹድ ሐሳብ ይመስለኒ صحزي تا تريك سايت سرح وتودع بقى معلته ورح قرات حز دحر ورح تادسه حزي نعويه مالت حز تلوق على نجر حقنا يمخان عدل للو نعويه ثم دحوحتونا يامنوا ابيونا يامني اوف كورس مهناتهم ابي شيل ولا نجرات مولا ما يغورم يوزي مصله زيوم كخالي نجر نغرو افتنا يصلمت كوتري خياس مجمريا قدمت خوينات تخصم جمارو حواري تواصح الناس نفلط نيرنا لقيتاچو كون ታደሰ ደውልና ደውለው علي ነጊረ ይሉ ግደፉ ከይተጀምርዎ ሓደገኛ እዩ ከምዚ ተዋይሉ እሺ ይሉ ኸይዱ ካው ግን ታይ ብጣዕሚ እንዲያም ለግርመልካ ነገር ተخصصي خجمر مخانو ፌደራል መንግስቲ ከም ልፈልጥ ዋላ እንዳፈለጡ እዮም ማለት እዩ አትየም ንዑዩ ወንት ትልራና ነገር ኢና ማለት እቲ ፌደራል መንግስቲ ተቀድሙ ይፈልጥ ነይሩ አቀድሙ ተخص همتنا ጌታቸው ሓበሬታት ኮይኑ ማለት እዩ ስለዚህ ተዳልዩ ግዛዕሉ ገለ ይጸልሑካ ማለት እዩ በደንብ ዋጋ ክፍለካ ታደሰ እሱ እንዳፈለጠ ይተንቆልዑ ይኽዎ ማለት እዩ ናፍቱ ፌደራል መንግስትስ ከም ልፈልጥ ተዳልዩ ከም ልጸልሖም ኮዓም ክትኩሶም ከቀትሎም ምዃኑ እንዳፈለጠ እዩ በቃ ከምስ ፌደራል ተነጋገርና ኢና ኪዱ ጸገመው ሊለም ዲኹም ማለት እዩ ነጌታቸው ሽሉ ሃው ስልክ ዓጽም እዚኦም ከዓበቃ ተخصን ጀምር ተባሂሎም ጀሚሮም ከምተል ነገርና በዓል ድማ ካው ድሓርታ ተخص ኹነታታ እንዳመረረት ምስመጻትና ፉል ስኬል ክተዓብ ነገር ምስኮነት ድሮን ግዛዕ ምስመጻ ድሕረ 4 መዓልቲ ኻዚዮም ደውል በልና ፌደራል መንግስት በቃ ተጦነ ቡሊ አኽሎ ኢሎም ክነግርዎ ከለኹ ሉ ደውል ለለ እሺ ተጦነ ብሎ አነ ፈለጥኩ ነይረ በዓለምም ጀሚሮም ገለ መለይሉ ማለት እዩ ምሳቢ ኸዓ كشف انت خفتته كاوي دماش دحنهم تخينو سا بريزيدنت خاص لذي سخاوط امو انا فلط يزوق ازي انا فقادي هاو كلي انا ازز كويس لذي بعلم مجمره مويلكا ديكلير غويل وابيون وازا سبي خونه
سو تادسه سخغبر يخالي نا ميديا موصي ممصا ግን لنገረና خالي تاريخ بعلنا سيدنا يميل سيدنا يمسي تخنታት مستبلاشوا ناو ملؤ مسعابه كحديقنا يو تمليسا شعوب ብዙ حوقينا سو حزيتاي مو خوينو تادسه بخلتي سايد بقى تنور انت فطافي امنات سيني زبزاور حزيا ايغرمني انا هم تلبهاللو ندحوحات ناي خم ناي قعش قورا عينت كيز ناي غزا اسرته غورو تاورحي تاسيرو مالت نابيري خيدنا غزي مص غزا كاون دحار ليميت غيرام كالي منقساس كيلو كالي كومونيكيشن كيلو تقدو بزح لغرما يخونين مخنياتم حانت ورحي قال يا قرياتو سلازي دحر تاورحي بعلم كركويم تداليم مصيم نيو دبر صير خايخ تلوقع نور وقعي ناي حوحات لي كانبر يخونين ناي بريزيدنتي ناي عزاز سراويتي توقعي كن واقعي نحن مكتينا قالينا نير تحيز واقع كادرو حزو دي واقع سراويت كو حزو واقع يبلكالو سراويت قال ازو دبر صير يخونين نيرو اوفيشالي سراويت الازو تادسي هذا دورتين الحرب زعوا لما تسألوا بزعوا سراويت قال لنا الحرب سنة موصل نقرك كخونه سلازم بريزيدنت دورتين إيه مالتي عند الحرور حي ناي قامون الشيء خلت يوم يقتلوا أبيونا يناو حلي زي أمونا يدليوا عند حر كالي نقر لي موصل ولا كله عند حرب موصل زخونه نقرات عند حلي تقايرب بتحزني أخونا ثلاث عند حر خيرو ناي تادس ترم لحدث يمثلني اذا اويونا يحدث لي زي امور ريكومند يغوروا زي امور خالي سويهم كداليو معنات مور طنكر لبلا حوحات يوم كداليو مور نعم تامان لخونه سويهم كمصنا كحاسو كافتم للما مدو ملو حديم اويون كالي يهلو الحاسو تزوق مصيو قدميو غيرهم ነገር ተሃልዮም በቃ ቡ ገሩ ዳልና የታደሰ ጉዳይ ቡ ይጽለው እንድሕር ወግ ላይ መጽ ኮይኑ እንድሕርኩም ያ ተቀጥል ኮይና ሞ ታደሰ ዚያ عنيني እንዳለ ተሓንተ ወርሕ እንድሕር ወዲዋ ብድሕሪው ታደሰ ልባል ሰብ ይህል ይብስልጣን ኢለ ይحسب انا بخلتي سايد ስለለይ ደሊዎ ግን ያው ካሊ ሰብ ክሪን ኮይና ኢለ ይحسب እንደሐወሓት ለዘጋጀው ወሰብ ክህሎሚው አብይሁን ለሐስቦ ነገር ክህሎ ይልብል ገምጋም ይለለን ጽቡቅ ሸዊታ ምናልባት ከባብ ሰዓት ሓደ ፈርዓን ዝኸውን አዋጊዕና ኣለና ሞ ሰፊሕ ዝኾነ ብዛዕባት ዘለኦናው ጉዳያት ዝዳሐሰሰ ትሕዝቶ ነይሩና ብጣዕሚ ዘመስግን ይغنيلይ ባርከዝ ዝኸበርኩም ተመልከትና ምስ ሸዊት ውዳሰ ካብ መቐለ ዝነበረና ኣብ እዋናዊ ፖለቲካዊ ኩነታት ትግራይ ኢሉውን ቀርና አፍሪካ ዝነበረና ጻንሒት ነዚ መስል ነይሩ ምሳና ጻኒሕኩም ነቲ ዘተስለሰታተልኩም እና መስገንኩ ንዩቲዩብ ቻናል ሊላይ ቲቪ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ምግባር ከይትርስዑ በአክሱማውያ ሚዲያ ኔትወርክ ቴሌቪዥን ተከታተሉናውን ሪኢቶኩም በስተፈላለየ መንገዲ በጽሕና ስለዘሎ ብጣዕሚና ነመስግን ደሓንቀን እዩ